مساء الخير مشاهدينا، ومرحبا بكم في الدورة الثالثة من الحلقات الدراسية المقدمة من طرف مكتب التكوين المهني وإنعاش الشغل. بداية باسم مكتب التكوين المهني وإنعاش الشغل، نبغي نحيي كل المتدربين والمتدربات اللي وجهوا هذه السنة سنتهم الأولى للمؤسسات التكوينية بمكتب التكوين المهني وإنعاش الشغل، ونتمنى لهم حظ موفق. كذلك نتمنى حظ موفق لزملاء ديالهم اللي مروا السنة الثانية أو السنة الثالثة. إذا باسم مكتب التكوين المهني وإنعاش الشغل كذلك كنحيي كل المدربين والمدربات، كذلك مديري المؤسسات ومديري المركبات والأطر بالمديريات الجهوية والمديريات المركزية اللي كيعملوا بجهد لتحسين جودة التكوين بمكتب التكوين المهني وإنعاش الشغل. ولا ننسى بالذكر المجهودات اللي قاموا بها خلال الفترة الفارطة اللي جعلت أن مشروع مشروع التكوين عن بعد كمشروع ناجح، اللي خلى أن هذا العام تم اعتماد التكوين المزدوج، اللي هو تكوين كيعتمد على حصص حضورية وحصص عن بعد. إذا حصتنا لليوم خلال هذه الدورة التكوينية لسنة 2021-2022 غادي تعتمد أننا نشرح لكم أكثر معنى التكوين المزدوج، كذلك نعطيكم شروحات إضافية فيما يخص الهندسة البيداغوجية الجديدة اللي كيعرفها مكتب التكوين المهني وإنعاش الشغل. نقدم لكم نفسي وصال الدمامي، ممثلة مديرية التكوين بمكتب التكوين المهني وإنعاش الشغل، وكذلك مكلفة بمجموعة من المشاريع اللي كتهدف على الرفع بجودة التكوين بمكتب التكوين المهني وإنعاش الشغل. ولمناقشة موضوعنا لليوم اللي هو كيفية إنجاح التكوين خلال هذه السنة التكوينية اللي كتعرف نموذج جديد اللي هو نموذج التكوين المزدوج، حاضرين معنا من طنجة مدام وصال بوخالات، هي رئيسة مصلحة مراقبة الجودة بالمديرية الجهوية لطنجة تطوان الحسيمة بمكتب التكوين المهني وإنعاش الشغل. كذلك حاضر معنا من القنيطرة الأستاذة حليمة الناحي، هي أستاذة مختصة في علم التواصل وكذلك كوتش دو ديفلوبمون بيرسونيل اي بروفيسيونيل. حاضرة معنا منال زغيبة اللي هي خريجة معهد التكوين المهني وإنعاش الشغل لسنة 2021، وغادي تتقاسم معنا تجربتها في التكوين المزدوج اللي يعرفوا مكتب التكوين المهني في السنوات الفارطة، وغادي تقاسم معنا كذلك تجربتها في مجال العمل، حيت منال actuellement elle est en travail ou elle occupe un poste une entité privée. إذا بهذا الشكل غادي نكون قدمت لكم الحضور اللي حاضرين معايا هذا النهار اللي غادي يجاوبوا على كامل أسئلتكم باش نشرح لكم شنو هو التكوين المزدوج، الأساليب التكوينية ديالو ولي بلاتفورم باش غادي تكونوا إن شاء الله عن بعد وحضوريا. كذلك غادي نشرحوا لكم شنو هي الهندسة البيداغوجية الجديدة اللي كيخدم بها مكتب التكوين المهني واللي كيعمل من خلالها على تحديث البرامج التكوينية على المستوى الوطني. ونشرح لكم كنقطة ثالثة لو باريناج اي لو فورماتور باران، هو مبدأ كيعمل به مكتب التكوين المهني وكيخلي أن المتدرب أو المتدربة كيكونوا في تواصل دائم مع المكونين ديالهم. وكنقطة رابعة غادي نشرح لكم بإجمال تنظيم التكوين لسنة 2021-2022 والتسلسل اللي غادي يكون فيه طيلة السنة التكوينية إن شاء الله. إذا بهذا الشكل غادي تداول حصتنا لليوم.
وغادي نقترح عليكم توضعوا ورقه وقلم باش تدونوا جميع الافكار اللي غادي نبارطاجيوها معكم. كذلك نقترح عليكم الا بغيتوا في صندوق الوصف اللي كاين اسفل الشاشه انكم تطرحوا علينا الاسئله ديالكم. اذا كبدايه نبغي نشرح لكم شنو هو الهندسه التكوينيه الجديده او لا نوفيل اركيتكتور بيداغوجيك. لا نوفيل اركيتكتور بيداغوجيك هو واحد الكلمه غتبقاو تسمعوها سوفا، واللي كتعني ان المكتب التكوين المهني في اطار المشاريع اللي كيخوضها في من خلال خارطه الطريق لا نوفيل فوي دو روت اللي تقدمت امام صاحب الجلاله en avril 2019، كيعمل على تجديد وتحديث البرامج التكوينيه باش يستجب اكثر لمتطلبات سوق الشغل. وفي هذا التحديث اللي كيعمل به مكتب التكوين المهني فقد قام باحداث منصات تعليميه غادي نشرحوهم لكم خلال هذه الحصه. ولكن اهم فكره لهذه المنصات التكوينيه انهم كيستجبوا لمتطلبات سوق الشغل باش انكم من خلالهم تقدروا تطوروا المكتسبات اللغويه ديالكم، وكذلك ديفلوبيو روح الرقمنه او ليسبري دو ديجيتاليزاسيون. حنا في عصرنا الرقمنه سي اللغه اللي كنهضروا بها، واللغه هي اللي كنستعملوها que ça soit à travers la formation à distance في les PC او à travers les téléphones. اذا مكتب التكوين المهني كيعمل على احداث مجموع من لي بلاتفورم. كاينه لا بلاتفورم او اف بي بي تي اكاديمي، هذه كتجمع كل المنصات. كاينه او اف بي بي تي لونغ اي كاين منصات traiter spécifiquement des secteurs بحال ويب لايف فورس. هذه منصه مختصه في لو سيكتور ديال لو ديجيتال. كنقطة ثالثة كيخدم عليها مكتب التكوين المهني لتحديث البرامج التكوينية ديالو، أنه عمل على تحديث لي سوفت سكيلز، وجعل منهم وجعل ليهم حصص خصوصيه في البرنامج التكويني ديالو. ولي سوفت سكيلز هما المهارات الشخصيه او المهارات الناعمه. هذه المهارات الشخصيه كتخدم على اربعه نقاط مهمه. اول حاجه التواصل، ثاني حاجه اللغات، ثالث حاجه روح المقاوله، ورابع حاجه اللي هي لا ديجيتاليزاسيون. اذا بهذا الشكل غادي نكون قدمت لكم الهندسه التكوينيه الجديده اللي كيعمل بها مكتب التكوين المهني لتحديث واستجابه دائمه لمتطلبات سوق الشغل. ونبغي نمرر الكلمه لمدام وصال بوخالات باش تشرح لنا اكثر شنو كتعني هذه الهندسه التكوينيه الجديده. Bonjour, salam alaikum. Bonjour Madame Wissal, bonjour Madame Nouhi. Bienvenue nos stagiaires. En complément شنو اللي قالت مدام وصال، دونك انا غير قبل ما نتحدث على الهندسه البيداغوجيه الجديده دونك كنبغي نشير، وديجا قالته مدام وصال مي اون فا لو ريبيتي، بان هذا العام تم تصميم الهندسه البيداغوجيه بهدف تحقيق تطابق أفضل بين المسار الدراسي وبين متطلبات سوق الشغل من الكفاءات. C'est ce qu'on appelle en français une adéquation des cursus de formation avec les besoins en compétences qui sont demandés sur le marché du travail. Donc من أجل هذا شنو عمل التكوين المهني؟ تم اعتماد 3 مكونات أساسية اللي بلا بهم ما نقدروش نهضروا على هندسة بيداغوجية. دونك اللي هو il y a eu une revue de l'offre de formation، وصديق العرض التكويني كاين عرض تكويني جديد مبني بشراكه مع الفاعلين الاقتصاديين على المستوى الوطني. دونك كاين دي فيليير qui ont été restructurées، d'autres qui ont été supprimées et d'autres filières qui ont été créées. دونك كانت هناك بيان سور فضاءات تربويه اللي كان لازم علينا نعملوا فضاءات تربويه ملائمه وفضاءات من الجيل الجديد، وبيان ايفيدامون لابد من راس مال بشري كيتكون باستمرار.
دونك كما تم إشارة إليه وقلتيها مدام وصال، في هاد كورسوس بيداغوجيك جديد une importance particulière، أهمية خاصة تعطات لي soft skills، لدرجة أن غادي تمثل 30% من لا ماس أوغير annuel، من المقرر الدراسي السنوي. هاد les soft skills madame Nouhi va vous en parler avec plus de détails. Donc ou bien sûr pour le niveau qualification هاد العام تم اعتماد un cursus de 2 ans، donc رجع مسار دراسي من سنتين لجميع الشعاب في المستوى التأهيلي. وتم اعتماد نظام الجذوع المشتركه لي ترون كومان اللي ما كانوش او نيفو ديال لوفيس شحال هادي، دونك في قطاعات متعدده منها السياحه والفندقه والمطعمه، التسيير والتجاره والشعاب الرقميه. وتم اضافه ان سيمستر اللي هو اسدس لشعاب في القطاعات السياحه الفندقه والمطعمه والتسيير والتجاره، c'est-à-dire que ملي كنقولوا تزاد أسدس la formation ne se fait plus sur 2 ans، كيتزاد un semestre de plus. في هذا السيمستر شنو لو بوت ديالو؟ هو on va accentuer de plus en plus على les soft skills بهدف بلورة وتطوير القدرات اللغوية السلوكية وبيان évidemment les connaissances générales، الثقافة العامة لدى المتدربين ديالنا. و sans oublier le dernier point اللي تم التركيز عليه عاوتاني في هذه الهندسه الجديده هو تعزيز روح المقاوله لدى الشباب. نبغي نشير أنه أهم من بين أهم التغييرات اللي كاينين هاد السنة التكوينية سيكو غادي يتم اعتماد التكوين المزدوج. إذا كشرح أولي لمبدأ التكوين المزدوج، وهو تكوين غادي يستمر على طيلة السنة، وهو جاء نتيجة على أن مكتب التكوين المهني الحمد لله كان عنده تجربة ناجحة خلال تكوين البعد لسنوات الفريطة. إذا التكوين المزدوج كيتبنى على جوج ديال الأسس. دان كوتي كيكون ان المكون متدرب او المتدربه كتحضر لحصص تكوينيه حضوريه في المؤسسه ديالها، ومن الجانب الاخر كاين انها كتحضر الدروس عن بعد. اذا الدروس التكوينيه الحضوريه كنسميوهم لي سيونس دو فورماسيون اون بريزونسيال، والدروس التكوينيه عن بعد كنسميوهم لي سيونس دو فورماسيون ا ديستانس. في هذا المكون ديال الحصص التكوينيه ديستانس كاين ما يسمى ب سينكرون، فورماسيون سينكرون، واللي كتجعل ان المتدرب والمكون كيكونوا بجوجهم حاضرين خلال الحصه التكوينيه بالحق ا ديستانس، كيكونوا كلهم كونيكتين سور اون بلاتفورم سميتها مايكروسوفت تيمز. وكاين الشكل الثاني اللي هو لا فورماسيون ا ديستانس اسينكرون، كيقوم فيها المتدرب بحضور حصص بوحدو بلا ما يكون المكون ديالو او المكونه ديالو حاضرين معاه، وكيتبع الحصص ديالو، كيدوز من حصه لاخرى وكيقدر يدير تمارين ويدوز دي تيست او فور ا ميزور. وكاين شكل اخر لا فورماسيون ا ديستانس اللي هي لا بيبليوتيك نوميريك، كتكون على شكل واحد لا بلاتفورم التكوين المهني سميتها سكولار فوكس. سي اون بلاتفورم تري ريش فيها بزاف ديال الكتب وكتقدروا تيليشارجيوهم غراتويتمون. اذا نذكر هضرنا على لا فورماسيون ا ديستانس ولا فورماسيون اون بريزونسيال. لا فورماسيون ا ديستانس فيها synchrone, asynchrone et la bibliothèque numérique. ou la formation en présentiel كتحضروا كل يوم او على حسب جدول الحصص التكوينيه في المؤسسات التكوينيه ديالكم كيكون حاضر معكم كذلك المكون. هذه كانت لمحه شامله على التكوين المزدوج. ودابا نخلي مدام وصال بوخالات تعطينا شروحات اكثر على هذا النمط التكويني. Donc, comme vous venez de dire, Wissal, donc la formation hybride, il y a deux composants. Il y a la formation présentielle et la formation à distance. غادي يكون عند les stagiaires un emploi du temps اللي كيفرض عليهم يكونوا داخل المؤسسة ديالهم
pour la formation présentielle. C'est la formation classique. وكيكون un emploi du temps في نفس l'emploi du temps كاين des séances اللي كيكونوا à distance. Pour les séances هادو اللي هما à distance غادي يكونوا c'est ce qu'on appelle la formation synchrone. Donc غادي يكون le formateur الأستاذ ديالهم connecté ou les stagiaires connectés à la même plateforme en même temps. وغادي يكون le cours. Donc, ce qui fait que pour ça, شنو كنحتاجو. Donc, si on veut réussir à l'opération, l'OFPPT a mis السنة الثانية على التوالي تم اعتماد للسنة الثانية على التوالي توفير بطاقات ديال لي كارت سيم. Donc, هاد لي كارت سيم اللي لابد pour هاد la formation synchrone. La formation اللي غادي تكون à distance en direct en même temps بين les stagiaires و le formateur ديالهم حنا كنوفروا لهم les cartes SIM اللي كيتعطاو لهم مجانيا. و pour pouvoir y accéder شنو كيعملوا غادي تكرياو لهم des comptes OFPPT EDU. les stagiaires ديال les deuxième année عندهم déjà هاد le compte. Les stagiaires de la première année غادي توصلوا بلو كونت ديالهم ofppt.edu. هاد ofppt.edu بيه اللي غادي يتمكنوا ياسيستيو هاد دي كور ا ديستانس وبيه اللي غادي يتمكنوا يدخلوا لجميع المنصات الالكترونيه اللي التكوين المهني يعمل هاد العام على رهن الاشاره ديالهم. دونك هادي بور لا بارتي synchrone. Pour la partie asynchrone. Pour la partie asynchrone, le stagiaire عنده الحق غادي يلقى بأن خصو il est dans l'obligation يدخل المنصات بحال لو اف بي بي تي. انا جو في vous dire par exemple لو اف بي بي تي اكاديمي. هاد لو اف بي بي تي اكاديمي c'est le même principe. شنو غادي c'est le même compte اللي غادي يستعمل pour l'OFPT pour Microsoft Teams pour les séances à distance غادي يستعملوا pour accéder à cette bibliothèque à cette منصة إلكترونية OFPT Academy. غادي يدخل là qu'est-ce qu'il va trouver غادي يدخل وغادي يلقى واحد la partie dédiée les filières غادي يلقى une partie dédiée les langues, une partie il y a les soft skills et une partie il y a l'entrepreneuriat. انا en tant que stagiaire بغيت نشوف شنو كاين في واحد de module bien précis. J'accède à cette plateforme, je choisis la filière, كنختار le module وفي ديك le module كنلقى les éléments de compétences nécessaires اللي خصني نعرفها. Donc, هذا هو l'OFPPT Academy. في l'OFPPT Langue كاين l'apprentissage des langues وفي les soft skills bien sûr. في هذه المنصة كاين la possibilité باش يختار stagiaire على حساب المستوى ديالو. كاين les soft skills اللي هما pour les niveaux qualification ou les soft skills pour le reste des niveaux technicien spécialisé. إذا لاحظتوا معايا هاد المنصات هادو اللي كنهضروا عليهم كلهم كيبان بأن y a un effort qui doit être fourni non seulement par le formateur, mais aussi par le stagiaire. Donc, là, c'est une formation, le nouveau mode de formation, car c'est يكون التزام المتدربين. خصو يكون واعي بأن الحضور ديالو والتزام الحضور ديالو ضروري وشرط أساسي لنجاح هذا النظام ديال التكويني. C'est-à-dire que ملي كنقول أنا راه عندي des séances à distance, راه la présence du stagiaire est obligatoire. Le stagiaire خصو يحضر خصو يتبع اذا ما حضرش راه انه بوغا با سويفغ غادي يكون عنده خلل في التكوين ديالو. دونك هنا كنبغيو ناكدوا على لازم التاكيد على ضروره التزام المتدربين بالحضور الحصص الافتراضيه وبيان سور استحضار اهميه التعليم الذاتي. اذا كنت انا كنهضر على لا بارتي اسينكرون دونك انا خصها تكون عندي لا فولونتي دابرونتيساج وخصني نقول خصني تكون عندي اراده شخصيه باش نتمكن في هاد لي 2 ans نخدم على راسي و على فان دو لا فورماسيون يكون عندي لي زوبجيكتيف اللي دخلت عليهم. دخلت بوغ ان بوت جيت للتكوين المهني في شعبه فلانيه بغيت باش نخرج على دات فلاني avec des compétences. Je dois faire le nécessaire en présentiel, à distance synchrone, à distance asynchrone باش ملي نخرج
نخرج واجد لسوق الشغل. دونك واللي بغيت نزيد لها من غير هاد المنصات هادو، كاين منصات اخرى لي اون فونكسيون ديال الشعاب. كاين دي فورما دي منصات بحال اللي قالت ويسال ديال ديجيتال ويب فور فايل. كاين لي منصات اللي ديديي لا ريباراسيون اوتوموبيل et l'étude, où il se peut que d'autres plateformes seront mises en place en fonction de le reste des filières. وغير avant de clôturer غير نبغي نوه en plus ديال هذا الشيء اللي تقال pour la réussite de cette opération. راه مكتب التكوين المهني وإنعاش الشغل قام باقتناء وتوفير جميع الوسائل التقنية والمعلوماتية اللازمة في المؤسسات التابعة له لإنجاح هذا المشروع هذا. شكرا مدام وصال على كل التوضيحات اللي قدمتي لنا. نبغي نشير مرة أخرى على أنه مكتب التكوين المهني راه قام بمجهودات كبيرة. أولها أنه وفر لكم دي كارت سيم باش تقدروا تكونيكتاو على ديريكتومون في لي بلاتفورم. هاد لي كارت سيم راه كيعطيو اكسي لكاع لي بلاتفورم اي كومبري كيعطيو اكسي لمايكروسوفت تيمز. ثاني حاجة أنه كاين فاش كتدخلوا التكوين المهني كيعطيوكم ادريس ميل edu.ma. هاد لادريس ميل كتسمح لكم لولوج كل هاد المنصات. كيكون عندها سي دي بلاتفورم avec identifiant unique, c'est-à-dire une fois dire le prénom ou le nom ديالك في la plateforme en utilisant l'adresse mail edu.ma كتقدر تولج لكل المنصات. وكذلك من بين المجهودات اللي قام بها مكتب التكوين المهني انه وفر وفر المعدات اللازمه لتهيئه هذه المنصات واللي كتجاوب على مجموعه من الشعب وكذلك pour plusieurs secteurs pour que les stagiaires يكونوا فورمي في هاد لي سيكتور اللي غادي يجاوبوا لتطلبات سوق الشغل. اذا حاليا غادي نعطي الكلمه لمدام الناحي باش تقاسم معنا تجربتها كمكونه بمكتب التكوين المهني وإنعاش الشغل، تعطينا لمحه شامله على شنو خاضت خلال هذه الفتره ديال التكوين المزدوج، وتعطينا كذلك نصائح للمتدربين من اجل انجاح هذا النمط التكويني. مساء النور انسه وصال. مساء النور مدام وصال طنجة. مساء النور انسه منال، خريجه مكتب التكوين المهني وإنعاش الشغل فوج 2019 و 2021 اللي جات اليوم مشكوره باش تقسم معنا التجربه ديالها. اليوم انا جد سعيده بتواجدي معكم اليوم pour pouvoir partager mon expérience مع المتدربين والمتدربات برسم هذه السنه التكوينيه الجديده. اولا شكرا للمديريه المركزيه للتكوين وللمكتب بصفه عامه على برمجه هذا اللقاء التواصلي التحسيسي اليوم مع متدرباتنا ومتدربينا على مستوى التراب الوطني. كنتمنى استمراريه موفقه لمتدربي السنه الثانيه. كنتمنى بدايه موسم تكويني لمتدربي السنه الاولى. المكتب اتخذ عده اجراءات وفعل عده برامج لاستقبال المتدربين والمتدربات هذه السنه في ظروف امنه ومحفزه لمباشره سنه تكوينيه تحت جائحه كوفيد، وذلك بشكل كيضمن التكوين واحد هندسه جديده بنفس جديد، اليات جديده بطرق فعاله وصائبه. اللي التكوين المهني اليوم بغاها تكون موجهه صوب الجوده الى كاليتي وصوب النتائج من خلال طرق التكوين، التدريب والاستعداد لولوج سوق الشغل. نبغي غير ندير واحد الاشاره اللي سمحتي لي انسه وصال. لاحظنا من خلال الخطابات الملكيه الساميه مؤخرا، من خلال الميثاق الوطني للتربيه والتكوين، من خلال الجل المخططات الاستعجاليه، من خلال المشاريع الاصلاحيه والتنمويه، واليوم من خلال النموذج التنموي، كلها كتركز على موضوع التكوين كرافع على الاقتصاد والصناعه والتجاره. واليوم من خلال النموذج التنموي جوستومون نجد بان التكوين المهني التعليم وخاصه مبدا التكوين المهني اليوم كيكرس مفهوم الكفاءه.
وهذا المفهوم ديال الكفاءه هو اللي غيضمن لنا لا محاله المتدربين ومتدرباتنا انخراط في المسلسل المهني الوظيفي من اجل المشاركه في التنميه العامه للبلاد. اللي نبغي نشير اليوم المتدربين ومتدرباتنا ان انشغالنا اليوم في مكتب التكوين المهني عندنا جوج ديال الانشغالات. عندنا انشغالنا الاول صحي، تسهيل واعطاء وتوفير ظروف عمل وتكوين ملائمه للمتدربين والمتدربات، وحتى المكونين والمكونات كتسعى لحمايه الجميع والحد من انتشار الوباء. في هذا الباب غنقول بان المكتب حرص على ان تقريبا نسبه كبيره ديال المكونين والمكونات تم التلقيح ديالها والاطر الاداريه، وذلك لضمان حمايه جماعيه وظروف امنه للمتدربين. وعندنا الانشغال الثاني بيداغوجي محض بدات شاركوا الاستاذه بوخالات من طنجه وهي مشكوره. اذا التمكن اليوم من توفير تكوين حضوري وعن بعد كيتسم بجوده عاليه للتعلم للتفاعل مع المكونين سواء عن قرب وعن بعد. انا غادي نبدا بسرعه. عن قرب، التكوين عن قرب يعني في الحضور، في التكوين عن حضور الحضوري في امكانيات يبني لاكسون على امكانيه التواصل التفاعل والتجاوب مباشره مع المكون ومع الاصدقاء والزملاء في القسم، وذلك لتلبيه لحاجه نفسيه ملحه وفرصه للتعلم مع وقرب الزملاء في القسم. التعليم او التكوين اليوم عن بعد كيعطينا امكانيه التعلم وتطوير اليات الاستقلاليه والبحث عن المعلومه، المعرفه، التميز، تعزيز الثقه في النفس، تطوير مهاره التعلم من اجل التعلم، الفضول من اجل المعرفه، والتغلب على الاكراهات الماديه والتقنيه من اجل بناء مشروع حياتي تكويني هادف وبناء. ومن بعد غادي نرجع له باش نتكلم من خلاله على ضوء المهارات اللينه او الرطبه اللي كنسميهم لي سوفت سكيلز. هذا العام تم التسميه ديالهم لي كومبيتونس كومبورتمونتال اي سوسيال، واللي التكوين المهني عطاها تقريبا 30% مقارنه مع الدبلوم او الشهاده اللي غادي تشكل لنا 70%. واليوم انا كمدربه ديال التنميه الذاتيه غادي نقول للمتدربين ومتدرباتنا ان بطبيعه الحال برامج تكوينيه على حساب الشعب كتمثل 70%، ولكن هذيك 30% هي اللي غتسمح للمتدرب او المتدربه باش يقدر يبيع، يعني نقولوا le stagiaire va être en mesure de se vendre sur le marché de l'emploi via les 30%. Donc بعباره مبسطه 30% ديال السوفت سكيلز هي اللي غتبيع لنا 70% ديال الدبلوم. من بعد غادي نرجع لهذا وغادي نتكلم شويه على الاهميه ديال السوفت سكيلز في الهندسه التكوينيه الجديده، وعلى الاهميه اللي خصها تكون اللي تعطى لها من طرف كل متدرب ومتدربه. انا سولتيني الاستاذه وصال دمامي على التجربه ديالي. انا نقول لك بدون شك تجربتي لا فورماسيون هيبريد كانت ناجحه بكل المقاييس. اليوم مع الجائحه طريقه التكوين او التعلم عن بعد فرضت نفسها بشكل واضح جنبا لجنب مع التعلم الحضوري. قبل ما نتكلم لكم على التجربه ديالي الناجحه في مكتب التكوين المهني كاستاذه مكونه مؤطره مسؤوله عن الشعبه الفرنسيه لي سوفت سكيلز المهارات الحياتيه السلوكيه، بغيت غير نقول لكم التجربه ديال الدوله النرويج اللي اليوم هي بصدد تكوين او بناء واحد الجدول ديال الجامعات الافتراضيه. يعني التعلم ما بقاش اليوم حصرا فقط على التواجد في القسم. اليوم قلنا بعض الدول بحال النرويج ولات يعني الى يعني فيزي ولا الى طابلي سور الجامعات الافتراضيه. تخيلوا معايا ان الجامعه كلها افتراضيه تكوين عن بعد الشهادات، يعني ما بقيناش محتاجين يمكن البدايات فيزيائيه باش نقدروا نضمنوا واحد التكوينات في عده مجالات. الوغ غادي نبدا انسه وصال غنبدا نجاوبك على السؤال ديالك. انا بالنسبه لي التكوين المزدوج لا من كنا في الحجر ولا اليوم مع الامتداد ديال الجائحه، هذا التكوين عن بعد فيه بعض النقاط السلبيه، ولكن انا اليوم غنفضل نهضر غير على النقاط الايجابيه، لان النقاط السلبيه كاينه نقطه ولا جوج، نفضل ما نتكلمش عليها، غنفضل على النقاط الايجابيه. اذا هذا التكوين المزدوج له عده مزايا ايجابيه كنذكر منها
اولا كتسمح للمتدرب والمتدربه باش يضمن تكوين مستقل. قبيله استاذه بوخالات من طنجه قالت بان le stagiaire, le mutadrib, il doit se responsabiliser, خصو يكون هو acteur de sa formation. Le stagiaire, il doit être concerné, خصو يكون هو أول مسؤول عن عملية التكوين. إذا تكوين مستقل، سرعة مباشرة المعلومة أو الخبر، تكوين جماعي مكثف مش خاص. اليوم كنبغيو يكون عندنا تكوين بيرسوناليزي، une formation بيرسوناليزي. واخا يكون عندنا 25 متدرب في القسم، الأستاذ الدور ديالو ماشي هو يعطي واحد لا فورماسيون دو ماس، ولكن يعطي تكوين بيرسوناليزي. وفي هذه العمليه المتدرب او المتدربه خصو يكون واعي على انه في القسم استاذ متواجد من اجله باش يبني معاه واحد الصله ديال تكوين مشخص. اكتشاف الساعه البيولوجيه اللي غادي نعتمدوها في البحث، كيفاش نقلبوا على سكون ابل لي فيش مونطال. وهنا كنعطي نصيحه للمتدربين والمتدربات، بحال اللي كنقول دائما اليوم فيه 24 ساعه، عندنا 8 سوايع ديال النوم، عندنا 8 سوايع ديال الدراسه او العمل، وعندنا 8 سوايع اخرى اللي كنخليوها مثل الاكل والشرب والراحه واستعمال الهواتف او يعني لا تكنولوجي. 8 سوايع ملي كنمشي مثلا المكتب، ملي كنمشي لواحد المعهد، خصني نعرف الا عندي 5 سوايع ديال التكوين فراه باقا تابعني واحد 3 سوايع في الدار. خصني نتعلم ندير دي فيش مونطال، خصني نراجع. اليوم بالنسبه للتكوين هو التكوين مشخص، ولكن لاكتور برينسيبال هو المتدرب. اذا قلنا الخروج من الاطار التقليدي المحض، وحنا ما عارفينش دابا الجائحه بدات هذه تقريبا سنتين، حنا ما عارفينش العالم فين غادي يمشي. بالعكس هذه الجائحه خصنا ناخذ منها الجانب الايجابي، وعطاتنا حتى حنا بعض المكونات. ما كانش عندنا مثلا بزاف المكونين ما كانت عندهم واحد التجربه في الميدان المعلوماتي. اليوم الناس اذا هذاك الجانب السلبي حنا دعمناه وطورناه واكتسبناه، ولات عندنا مهاره معلوماتيه. اذا قلنا نخرجوا من ذاك الاطار التقليدي المحض. العمل على تطوير الاستقلاليه في التفكير. المتدرب يتعلم كيف يتعلم، قلنا ابروندر يتعلم يستثمر في ديك الثقافه ديال المجهود. راه خصنا نعرفوا بان المتدرب المتدربه خصو يستثمر كل يوم في ثقافه المجهود. داكور. اذا حسب الحاجيات ديالو، التطلعات ديالو، القدره ديالو، استقطاب المحتوى النظري والتطبيقي بالتفاعل والمبادره، تطوير الاستقلاليه في البحث عن المعلومه وضبط الكفاءه، اتقان وسائل التكنولوجيا، التمكن من الجانب المعلوماتي، تدبير الوقت والجهد وتطوير الثقه في النفس، تفادي التنقل والازدحام. اذا هذا مثلا ان اسبي تري بوزيتيف ديال لا فورماسيون هيبريد وسورتو لا فورماسيون ا ديستانس. تتبع الحصص بشكل ذهني يرتكز على تفعيل آلية التحليل الذهني، التفكير، الفهم، اكتساب المهارة حسب الوتيرة ديال كل شخص، الشخصية لكل متدرب. تداول وتحليل الخبر والمشاركة في الإنتاجية. اليوم كنتكلموا في التكوين المهني على ابروندر. المتدرب خصو يكون برودكتيف، خصو يكون ريسبونسابل، خصو يكون محاسب، خصو يكون مقاول، خصو يكون مسؤول على التكوين ديالو. الاستاذ بطبيعه الحال المكون راه الاشاره ديالو لا عن قرب ولا عن بعد، ولكن المسؤوليه خص المتدرب او المتدربه يحس اليوم في الداخل ديالو بانه هو اول اخر شخص مسؤول على عمليه التكوين. اذا استعداد عمليه التقييم بايجابيه. حتى اليوم نتفاداو الخوف، وهذاك الخوف هو اصلا طاقه ايجابيه، ونتعلموا ونكونوا دائما مستعدين لعمليه التقييم في القسم. والتقييم ما هوش اقصائي، ملي كنديروا عمليه تقييميه فهي فرصه للاستاذ باش كيعرف كيتبع المستوى ديال الاتقان ديال الكفاءه او المهاره. اذا ضبط تجربه التعلم الايجابيه باستقلاليه ومشاركه مشخصه في بناء الدرس واستكشافه ثم ترسيخه وفهمه. احساس بالمسؤوليه خلال عمليه التعلم عن بعد وما لها من مزايا في عمليات. وانا نقول لكم في واحد الشعار، المتدرب او المتدربه اليوم خصو يقول انا المسؤول الاول عن عمليه التكوين، استفيد واتفاعل مع كل وحده التكوين من خلال مهاراتي الشخصيه. اذا المتدرب انا في قلب عمليه التعلم، والمتدربه انا في قلب عمليه التعلم، انا قادر على الاستثمار في قدراتي، انا قادر ومسؤول على بناء مشروعي الشخصي، والمشروع الشخصي هو اللي غيدير لي المشروع المهني من خلال صفاتي لكاليتي ديالي، من خلال مواهبي لي طالون. كل انسان خصو يعرف ان ما عندناش غير
مزايا، عندنا مزايا وعندنا مواهب، والموهبه خصنا نستكشفوها باش نعرفوها ونخدموا بها ونوظفوها. قدراتي وطاقاتي والطاقات المنسوب ديالي. بغيت نتقاسم معكم غير واحد المساله بسيطه. كل شخص، كل انسان عنده منسوبين. عندنا منسوب، عندنا سكون ابيل الكوسيون انتيليكتويال، المنسوب او الصبيب ديال الذكاء، وعندنا الكوسيون ايموسيونيل. اليوم التجارب في العالم بينت على ان اغلب الناس اللي نشوفوا في حياتهم ارتكزوا خاصه على المنسوب التفاعل مع الاحاسيس ومع المواقف الصعبه. حنا اليوم بغينا متدرب يكون مورد، انسان مورد، بغينا المتدربه تكون انسانه مورد، بغينا نعرفوا باننا غناخذوا دبلوم بعد سنتين، راه خدينا الدبلوم ولكن راه بدايه مشوار حياتي وظيفي اللي غنبقاو دائما قراب من المعلومه ونبقاو قراب دائما. دونك خصنا ديما نديروا ديك لا ميزاجور. وقالت مدام بوخات قبيله مدام وصال مشكوره لان التكوين المهني كنلاحظوا هذه 5 سنين ولا 10 سنين ما كانوش هذا عدد المنصات، ما كانش هذا عدد الاستثمار، ما كانش هذا المجهود القيم اللي دار لا من طرف الاساتذه المكونين ولا من طرف الاطقم الاداريه والتكوينيه. من بعد من غادي نتكلم على لا نوسيون دو بارناج غنرجعوا لهذا المجهود المثمن اللي دار، وهذا الشيء كامل من اجل المتدرب والمتدربه لان هما الحلقه. الا كنا حنا في مكتب تكوين مهني كنعتبروا المتدرب هو لو سونس ديال التواجد ديالنا في المكتب، فهو اول واحد. المتدرب اول وحده خصها تحس بان المكتب اليوم موجود من اجل انهم يتفاعلوا مع وحدات تكوين ويتفاعلوا مع هذه الهندسه الجديده ويستافدوا مع كل المنصات واللي من خلالها غنتكلم من بعد ملي تعطيني الكلمه الاستاذه وصال باش راه قلتها قبيله وغنعاودها بسرعه. اليوم حنا شنو بغينا من المتدربين والمتدربات ديالنا؟ بغينا يتخرجوا او تيرم ديال لا دوزيام اني فورماسيون، بغينا كل متدرب كل متدربه يكون حاصل على 4 ثقافات. اولا ثقافه نيميريك ديجيتال، ثانيا ثقافه سلوكيه، ثالثا ثقافه ديال المبادره، رابعا ثقافه لغويه ديال اللغات. وطبيعه الحال ما نتكلمش على الكفاءه لان ملي كندير واحد الشعبه بحال التدبير المقاولات او التجاره وعندنا تقريبا اكثر من يعني عندنا عدد كبير ديال الشعب، كل متدرب متدربه خصو يكون خارج من خلال يعني او تيرم دو سا دوزيام اني دو فورماسيون يعرف بان مع الدبلوم راه عاد غتبدا بدايه ديال لا ميزاجور وديال لو ديفلوبمون بيرسونيل. وهذا الشيء علاش المكتب التكويني هذه مشكور كان سباق الادراج هذه الوحدات ديال السوفت سكيلز داكور اللي بدات كتعطي وكديرها والحمد لله. شكرا النساء وصال. شكرا مدام ناحي على التدخل ديالك وعلى كاع الشروحات اللي قدمتي للمتدربين والمتدربات ديالنا، على التحفيزات اللي عطيتيهم وعلى الرؤيه ديالك اللي تقاسمتي معنا فيما يخص التكوين المزدوج. الان نمروا لضيفتنا منال اللي غادي تقاسم معنا هي كذلك تجربتها في مكتب التكوين المهني وانعاش الشغل. نذكر بلي منال هي خريجه لو سونتر دو فورماسيون بروفيسيونيل ايدي دي جون على لامبوا ديال ولاد وجيه اللي كاين في القنيطره، سبيساليتي انفوغرافي، مستوى تقني متخصص تكنيسيان سبيساليزي. ومنال هي حاليا كتشتغل في اون سوسيتي بريفي اللي سبيسيال عند منال سيكو تكونات مع مكتب التكوين المهني وانعاش الشغل خلال من سنوات التكوينيه 2019 2020 2020 2020. وتبارك الله حاليا هي كتشتغل كما تقوم بشركه خاصه. اذا نخلي منال تعطيكم الرؤيه ديالها فيما يخص التكوين المزدوج ونصائح باش من متدربه سابقه وخريجه معهد التكوين المهني للمتدربين الحاليين في السنه الاولى الثانيه او السنه الثالثه. مساء الخير على كاع الناس اللي مشاركين في هذا اللقاء هذا. مساء الخير مدام ناحي، مساء الخير مدام وصال، مساء الخير مدام بوخالات. لي الشرف نكون معكم اليوم. كنت كاع الطلاب اللي قراو في هذه المده هذه من 2019 ل 2021. انا خريجه ديال معهد التكوين المهني وانعاش الشغل.
لسنة 2021. كيف ما قدمتني مدام وصال الشعبة ديال اللانفوغرافي ولا بما يسمى تصميم الرسومات الرسم الإلكتروني، هي شعبة ما كانتش معروفة بزاف، ولكن الفضل كيرجع للمكتب التكوين المهني وإنعاش الشغل اللي عطاها واحد البلاصة في مجموع الاختصاصات اللي كاينين. اليوم سولتيني مدام وصال على كيفاش كانت التجربه ديالي في التعليم عن بعد ولا لا فورماسيون هيبريد. غادي نقول لك باللي ما كانتش سهله وما كانتش صعيبه بزاف. كلنا كنا كندوزو واحد الظرفيه اللي صعيبه، وكنا عشنا الكونفينمون بواحد الطريقه اللي صعيبه شي شويه، اللي كانت خارجه على الاراده ديال الانسان بطبيعه الحال، ولكن ما حسيناش بداك الفرق الكبير ما بين التعليم الحضوري والتعليم عن بعد. والفضل كيرجع للاساتذه ديالنا والمكتب ديال التكوين المهني وانعاش الشغل اللي عاونونا بزاف ووفروا لنا بزاف ديال الحاجات اللي خلاونا نتابعوا الدراسه ديالنا عن بعد. وصراحه داك الشونجمون من التعليم الحضوري والتعليم عن بعد كان شويه كي كنقولوا بشكل على المتدرب، بحكم اننا ما كناش مولفين على هاد الفورماسيون هادي، على هاد النوع ديال لي فورماسيون هادو. ولكن كيف قلت لك ما كانتش صعيبه بزاف. كنا كنحاولوا اننا نحضروا في الوقيته ديالنا اللي كانت كتكون عاديه، بحال اللي كنا كنمشيو مثلا نقراو في السونتر، كنا كندخلوا كنقراوها عن بعد. صراحه المشكل الوحيد ولا الانكونفينيون الوحيد في هذه الفورماسيون هو المشكل ديال لا كونيكسيون اللي كلشي كيعاني منه. يعني ماشي غير في الدومين ديالنا ولا في كاع لي دومين، كان داك لو سوسي ديال لا كونيكسيون اللي ما كانتش ديما كتساعد على اننا نتبعوا لا فورماسيون ديالنا دو ا ا زد. كانوا بعض التقطعات، ولكن كنشوف المشكل كلهم اننا ما نكملوش الدراسه ديالنا. شكرا منال على التوضيحات اللي والافكار اللي تقاسمتي معنا فيما يخص التكوين المزدوج. كما قلتي التكوين المزدوج عنده ايجابيات وعنده سلبيات، وعنده من بين الايجابيات ديالو سيكو كيكون المتدرب ولا فليكسيبيليتي باش انه يحضر الحصص التكوينيه فوق وقت ما بغا. مي بارفوا كتكون لا كونترانت ديال لا كونيكسيون والولوج للمنصات. مي هاد لي كونترانت حنا حاليا كنعملوا عليهم على المستوى الوطني باش يكون الولوج دائم في اي وقت لكل المنصات. نشير كذلك ان لا كارت سيم اللي كيتعطى للمتدربين والمتدربات باش كيولجوا لمكتب التكوين المهني هي دي كارت سيم غراتويت مجانيه واللي كتسمح لهم يكونوا كونيكتي سور لي بلاتفورم وحتى سور مايكروسوفت تيمز. اذا هذه كانت نظره شامله على شنو كيعني التكوين المزدوج، شنو هي طريقه باش كيتبلور بها في مكتب التكوين المهني وانعاش الشغل، شنو الميزات ديالو. من بين الميزات الاساسيه سيكو كيخلي واحد لوتونومي لو ستاجير، كيخليك تكون تجتهد في شنو باغي تتعلم، ويخلي كذلك المكون او المكونه ديالك تعطيك وترسخ عندك المبادئ بصفه شخصيه، حيت ديجا كتكون اعتمدتي على نفسك ودرتي مراجعات ودرتي ابحاث خاصه باش تعرف اكثر على البرنامج التكويني ديالك. اذا حاليا غادي ندوزو للنقطه الثانيه ديالنا اللي هو
اللي هو le parrainage et le formateur parrain. Le parrainage في مكتب التكوين المهني هو مبدأ كاين من ديما وكيخلي انه في كل جروب دو فورماسيون في كل مجموعه في كل قسم المؤسسه كتعين مكون او مكونه كيقدر المتدرب او المتدربه يولج ليه الى كانت عنده دي كونترانت خلال السنه التكوينيه ديالو، عنده صعوبات في التكوين او صعوبات في انه يلقى ستاج او صعوبات بصفه عامه في التكوين ديالو. يعني كيعمل لو باران لو فورماتور باران على تسهيل التكوين بالنسبه للمتدرب او للمتدربه. هذه كانت اشاره عامه على شنو كيعني الباريناج والفورماتور باران. ندوزو دابا عند مدام وصال بوخالات في طنجه باش تعطينا بشكل محدد اكثر شنو كيعني لو باريناج وكيفاش كتقدروا تعرفوا لو فورماتور باران ديالكم وكيفاش كتكون العلاقه بينكم وبينه. Donc, merci Wissal. Donc, quand on va parler de parrainage et formateur parrain, il n'y a pas que le formateur parrain. Au sein de l'MUSSA, il y a le formateur parrain. Mais en plus du formateur parrain, il y a d'autres parrains. L'IHUMA, en premier, il y a le conseiller en orientation. L'IHUA Mustachar Touji. وهذيك la personne هي اللي ساعدتكم في الأول التوجيه والتسجيل. وبيان سور كيقوم بالتتبع بسيكوبيداغوجي التربوي والنفسي للمتدربين وبيان ايفيدامون كيساعد في الادماج ديالكم في سوق الشغل à travers des carrières centers. Donc ce qui fait le conseiller en orientation, c'est un des parrains. Le deuxième parrain et qui est très important aussi, c'est le gestionnaire de stagiaires. او لا اللي كيتسمى مسير شؤون المتدربين. Donc le gestionnaire de stagiaires شكون هو اللي كيقوم بالتدبير الإداري لجميع تدبير لشؤون المتدربين. C'est-à-dire, il est responsable de l'absentéisme, الغياب. هو اللي كيعطيكم لا في لو بي دونطري إذا كان عندكم غياب مبرر. Bien sûr, إذا كان الغياب غير مبرر il faut le justifier. Donc كيعطيكم شواهد تسجيل. هو اللي غادي يكون responsable باش يعطيكم لي كارت سيم. هو اللي الانترفاس ديالكم اذا بغيتوا لي بولتان دو نوت ولا ملي غادي تجيو تخرجوا الدبلومات ديالكم. دونك لو جيستيونير دي ستاجير c'est un parrain très important également. ونضيفوا لهاد لي دو parrains اللي هو le parrain formateur le formateur parrain, c'est-à-dire que كل مؤسسه il a désigné عينات لكل جروب un formateur parrain. Donc هذا الفورماتور باران شنو غادي يعمل؟ غادي يكون مسؤول عليكم باش يفاسيليتيكم ويسهل لكم l'intégration dans la vie active ديال l'établissement. Donc في وسط المؤسسه surtout pour les nouveaux ديال des premières années يسهل لهم يفهمهم كيفاش comment ça marche في وسط المؤسسه ce qu'il faut faire ce qu'il ne faut pas faire. Donc غادي تتبع المسار الدراسي ديالكم وغادي يدخل اذا شاف بان عندكم دي لاكون ولا دي بروبليم بارتيكولير وغادي يلعب دور الوسيط ولا الانترميديير بينكم وبين الاداره اذا كان هناك مشاكل محتمله اون كا دي بروبليم ايفونتويل. دونك وغادي عاوتاني هو اللي ديزينيي pour faire l'intermédiaire et pour remonter هو اللي غادي يطلع لي بروبليم ديالكم لي فورماتور كاملين. باسكو اذا عرفتوا بان في التكوين المهني ما عندكمش ان سول فورماتور كيقريوكم لي موديول كاملين. vous allez avoir affaire à plusieurs formateurs. donc عندكم بزاف ديال لي فورماتور مي مكتب التكوين المهني pour vous faciliter la tâche et la vie au sein de l'établissement et la pensée à mettre en place un formateur parrain اللي هو غادي يكون
اذا احتجتوا اي حاجه كتمشيو عنده كتقولوها له، وهو كيعمل دور الوسيط بينكم وبين الاساتذه اخرين، بينكم وبين الاداره. اذا عندكم شي مشاكل شخصيه ولا مشاكل التعلم ولا اي حاجه كتمشيو عنده وهو كيدخلكم. يقدر يدخل aussi avec le gestionnaire de stagiaire, avec le conseiller en orientation, de telle façon à ce que vous pouvez passer votre parcours ديالكم et avec succès. شكرا مدام وصال. يعني شرحت لنا مدام وصال بوخالات على انه الدور ديال لو باران هو انه مواكبه وتاثير المتدرب باش يسهل التكوين ديالو خلال المسار التكويني. كذلك كيساعدوا في التواصل مع المؤسسه الا احتاج ان دوكيومون كو سوا لو ديبلوم او ان ريفي او اي تواصل عنده مع المؤسسه. وكنقترح لكم تلجؤوا ليهم بطريقه معقلنه الا احتاجتوهم في كل الاجراءات مع المؤسسه. هذه كانت باختصار المداخله ديال مدام وصال بوخالات. ودابا ندوزو لمدام حليمه الناحي باش تقاسم معنا تجربتها كفورماتريس مارين ديال لي ستاجير ديالها، وكيفاش كانت العلاقه ديالها مع المتدربين والمتدربات. باش نجاوب على السؤال قلت لك انا دائما والحمد لله كنت كنعتبر راسي مكونه غير مسؤوله على جميع مؤسسات التكوين المهني بالمدينه بالقنيطره، ولما لا مسؤوله مكونه مورد لجميع المتدربين او المتدربات اللي غيحتاجوا اما معلومه او نصيحه او انكادرمون تاثير اكسيتيرا. مدام بوخالات في طنجه تكلمت جو بونس عطات اشاره يعني وتكلمت على المضامين المهمه ديال الباغيناج. انا غير اللي نبغي نضيف بان هذا المفهوم ديال الباغيناج راه ماشي جديد في التكوين المهني. انا توظفت في مكتب التكوين المهني في 1996 ولقيت هاد لا نوسيون ديال الباغيناج. هاد المفهوم ديال الباغيناج راه قديم، موجود في المنظومات العالميه في المدارس الامريكيه والفرنسيه والاوروبيه، وكاين في البعثات الفرنسيه والاسبانيه والامريكيه. واليوم كيحسن الشرف ان نكتب يعني فضل انه يخلي المتدربين والمتدربات يستافدوا من هذه التجربه ديال الباغيناج، وفي المؤنث هي الفورماتريس مارين. بحال قالت مدام بوخالات le formateur parrain c'est un animateur, c'est un mentor, c'est un coach, c'est un leader, c'est un intermédiaire. هو في الحقيقه عنده مسؤوليه معنويه. الا بغينا نتكلموا على واحد المسؤوليه معنويه وادبيه. وواحد المساله غادي نضيفها، كل مكون وكل مكونه في المكتب فهو باغ ديفو. داكور. اذا اليوم المؤسسات المديريات الجهويه والمراكز ديال التكوين يعني المعاهد، كل مركز خدا على عاتقه ان غادي يكلف واحد الاستاذ يكون واحد المكون يكون مسؤول على واحد يعني واحد القسم ديال واحد الشعبه خاصه. بحال اللي قالت مدام بوخالات ما كاينش غير فورماتور، كاين لي كونسيون اورينتاسيون المستشارين في التوجيه، كاين لي جيستيونير ستاجير داكور، وكاين بيان سور لي فورماتور او ميم ولا لي فورماتريس ال ميم. دابا ملي تكلمنا بليسكو المكتب التكوين المهني دخل هذا المفهوم ديال الباغيناج، وغيولي كل فورماتور ولا فورماتريس مسؤول على واحد الشعبه ولا على واحد القسم. دابا الدور ديال المتدربين والمتدربات لان حتى هما كاين لا نوسيون سكرابيل ديال ديليغي دو كلاس ولا مسؤول على القسم. وحنا غادي نلاحظوا، انا غير البارح تكلمت في القسم مع المتدربين ديالو قلت لهم بان لي ديليغي دو كلاس او لي ريسبونسابل دو كلاس هما اللي كتكون عندهم الصفه ديال لي سوفت سكيلز طالعه. لان باش يكون ان ديليغي دو كلاس خصو يكون مسؤول، خصو يكون جدي، خصو يكون سخي الا بغينا نقولوا، خصو يكون كيبغي يتقاسم التجربه ديالو، كيبغي يكون كيعمل الدور ديال الوساطه، لانترميدياسيون مع الاداره، مع لو جيستيونير، مع لي ديريكتور بيداغوجيك، وبطبيعه الحال مع المؤسسه بشكل عام. اذا
بعجاله انسه وصال لا نوسيون ديال الباران خص المتدربين والمتدربات يخرجوها من الفضاء ديالها النظري ويفعلوها، لان هذاك المكون اللي غيكون باران غادي يكون مسؤول على بحال قالت مدام بوخالات على عمليه السير العادي، تكوين المشاكل اللي كانت اجتماعيه او مثلا نفسيه، مشاكل ديال الانتغراسيون، مشاكل في التقييم، مشاكل في التتبع، مشاكل في ليفالياسيون، مشاكل في القسم، مشاكل مع الاساتذه الاخرين ولا مع المكونين ولا مثلا المعضلات ديال البحث مثلا عن التدريب اكسيتيرا. اذا المتدربين والمتدربات خصهم يستافدوا هذه السنه بالخصوص من هاد لي فورماتور ولي فورماتور بارا لي فورماتريس مارين، لانه هما اللي غادي يخرجوها قلت من الاطار النظري باش يفعلوها. مرة أخرى كنشكر مدام حليمة الناحي على التجربة اللي تقاسمت معنا وعلى الشروحات اللي قدمت لنا. والآن ندوزو واحد النقطة مهمة اللي هي لو ديغولمون ديال لا فورماسيون. هاد السنة التكوينية اللي نتوما دخلتو فيها كو سوا pour الناس ديال بروميير اني دوزيام اني او لي تروازيام اني، سي اون اني اللي كتمتد على واحد الظرفيه. بديناها من الاول ديال لو موا دوكتوبر هذا الشهر هذا، صافي تقريبا شهر باش نتوما كتكونوا على مستوى مكتب التكوين المهني وانعاش الشغل. اذا هاد لابارتي هادي من الويبينار ديالنا غادي نشرحوا لكم كيفاش كيتم لا فورماسيون ديالكم على مستوى مكتب التكوين المهني وشنو كينتظركم خلال هاد السنه، يعني فيما يخص ليفالواسيون كو سوا دي كونترول او دي زيكزامان. اذا كما كيعرف الجميع ان مكتب التكوين المهني كيمنح deux modes de formation. كنهضروا على la formation résidentielle et la formation hybride. Pardon, on parle de la formation résidentielle et la formation alternée. Je répète, on parle de la formation résidentielle et la formation alternée. إذا la formation résidentielle كتعتمد على أن المتدرب كيكون حاضر طيلة السنة التكوينية في المؤسسة ديالو. هذا لا يمنع أنه راه غادي تكون عنده لا فورماسيون إبريد، ستادير هاد لو تيرم ديال ريزيدونسيال غير باش نخالفوها بارابور لا فورماسيون الترني اللي هي كتعتمد على ان المتدرب عنده تكوين داخل المؤسسه كما كيكون عنده تكوين خارج المؤسسه داخل شركات. اذا نرجعوا للتكوين الريزيدونسيال، في المكونين المتدربين والمتدربات على ثالث السنه كيكونوا حاضرين في المؤسسه، ما كيحتاجوش انهم يخرجوا. هذا الشيء كنهضر على السنه الاولى. اما فيما يخص السنه الثانيه فهما كيديروا ان ستاج في قلب في السيمستر الثاني ديال السنه الثانيه، كيديروا ان ستاج في الشركات، وهذا الستاج كيكون المده ديالو ما بين 5 إلى 6 ديال الاسابيع. إذا هضرنا على لا فورماسيون ريزيدونسيال. دابا لا فورماسيون الترني، هذا سي ان مود دو فورماسيون اللي فيه المتدرب او المتدربه كيبداو يالترنيو. لا نوسيون ديال الالترنانس هي الترني بين المؤسسه التكوينيه وبين الشركه اللي هو كينضم ليها باش يتكون داخل الشركه. اذا لو مود دو فورماسيون الترني كيخلي أن المتدرب أو المتدربة انطلاقا من السنة الأولى أنه كيدوز بحال مثلا هاد السنة غادي يدوز لو موا ديال أكتوبر نوفمبر ديسمبر اي جانفيي في المؤسسة ديالو واخا، اي à partir du mois de février pour الناس ديال première année غادي يخرجوا ان ستاج في لونتربريز. كنذكر باللي الناس ديال البروميير اني ديال لا فورماسيون بروفيسيونيل الترني اللي هي لا اف بي ا غادي يخرجوا ان شاء الله ان ستاج ان انتربريز ا بارتير دو فيفريي، والناس ديال لا دوزيام اني ديال الاف بي ا غادي يخرجوا ان ستاج ان انتربريز ا بارتير دو الشهر الجاي ا بارتير دو نوفمبر. هذا
كنقدم لكم دابا الجدول الاكزامبلير سي لو بلانين اكزامبلير باش تكون السنه التكوينيه ديالنا ناجحه على المستوى الجدول الزمني. اذا من غير لا فورماسيون ريزيدونسيال ولا فورماسيون التيرني كاين بالنسبه لكل المستويات ان لو ستاجير منين غادي يسالي دي موديول دو فورماسيون غادي يكون عنده دي كونترول كونتينيو. Je répète, une fois غادي يسالي des modules de formation, c'est-à-dire كل موديول عنده فاش غادي يكون النهايه ديالو غادي يدير له المكون ولا المكونه اللي كيكونوه غادي يديروا ليه دي كونترول كونتينيو. من غير لي كونترول كونتينيو كاينين دي زيكزامان دو فان دو موديول وكاين دي زيكزامان دو فان دو فورماسيون. غادي نخلي الكلمه لمدام وصال بوخالات باش تشرح لنا اكثر على لو ديغولمون ديال لا فورماسيون في مكتب التكوين المهني بالنسبه لجميع السنوات، السنه الاولى والسنه الثانيه. Merci Wissal. Donc, pour le déroulement de la formation. Donc, avant de parler des différents types de formation au sein de l'OFPPT, بغيت نفتح une petite parenthèse اللي هي بغيت نعطيكم غير عليها un petit aperçu sur le règlement intérieur والقانون الداخلي ديال مكتب التكوين المهني وإنعاش الشغل. دونك إذا لاحظتوا بأن ملي بدات pour les premières années, donc je parle de ça, c'est un message orienté pour les stagiaires première année parce que je considère بأن les stagiaires deuxième année عارفين le règlement intérieur وعارفين les règles qui gèrent l'établissement. Donc pour les stagiaires première année كانت عندكم واحد la semaine اللي حنا on appelle une semaine d'intégration. Donc la semaine d'intégration vous avez eu l'occasion de voir الاطر الاداريه ديال المؤسسه وبحال اللي قلنا هذوك لي باغان كاملين جاو عندكم في ديك لا سيمين دانتيغراسيون وفي ديك لا سيمين دانتيغراسيون هضر لكم على شي حاجه اللي سميتها لو ريغلومون انتيريور. لو ريغلومون انتيريور هو القانون الداخلي. هذا القانون الداخلي عطاوكم هضروا لكم عليه قدموه لكم وبيان سور vous allez le trouver affiché au niveau de l'ensemble des établissements. Quand je parle de l'affichage, غادي يكون في أي مؤسسة واحد طابلو d'affichage فيه الريغلومون انتيريور كامل affiché. هذاك لو ريغلومون انتيريور que l'ensemble ديال لي ستاجير ملي كيجيو عندنا راه ils sont censés يكونوا قراوه وسانينو. دونك هاد وخصنا نعملوا به لحقاش هذاك القانون الداخلي وبحال ميثاق بيننا وبينكم اللي فيه اللي ليكم واللي عليكم واللي علينا. دونك سكي في كو ما يمكنش نهضروا على الديغولمون دو لا فورماسيون سون كون ساش شنو كاين في ديك الريغلومون انتيريور. دونك في هذاك الريغلومون انتيريور ما غاديش ندخل انا في الديتاي ديالو بزاف ولكن نقول لكم لحقاش جيستيم بان في عملوه لكم في سيمين دانتيغراسيون وحتى في الميتي فورماسيون كيدخلوا في لو موديول ميتي فورماسيون كيدخلوا في الديتاي. دونك هذا القانون الداخلي فيه دي روبريك une rubrique اللي هي dédiée à l'organisation de la formation. C'est-à-dire que في هذا الريغلومون intérieur, il précise كاع les types de formation اللي كاين au sein ديال التكوين المهني, les stages que vous êtes censés faire, l'accès à la formation شنو هما les conditions d'accès ديالها, et bien sûr كيعطي واحد un aperçu sur les activités parascolaires اللي كاين au sein ديال les établissements. Les activités parascolaires هما الأنشطة الموازية. Ou bien sûr, elle précise les droits et les obligations des stagiaires. Donc, ou bien sûr, qui a comme un petit aperçu sur les organes existants au niveau de l'MUSSA, c'est-à-dire CGCP, le CAD, le comité d'autodiscipline, le conseil de classe. Donc, il y a comme les organes. Ou bien évidemment, qui y a comme l'évaluation. على الامتحانات اللي غادي تكونوا اللي غادي تدوزوها. Donc avant de parler ديال l'évaluation,
un petit aperçu sur ce qui a été dit par mademoiselle Wissal auparavant. Donc effectivement ملي كندخلوا للتكوين المهني كيشرحوا لنا وكنعرفوا واش عندنا une formation résidentielle ou là une formation à distance. La formation résidentielle, c'est une formation qui se déroule au sein de l'établissement كيكون حضوريه في المدرسه. في الاخر ديال لو باركور دوزيام اني كيكون فيها un stage au sein de l'entreprise. Pour la formation alternée كيكون تناوب بين l'entreprise وبين المؤسسه، ولكن هذا التناوب عنده واحد لي ريغل ا سويفر. لحقاش ملي كيكون لو ستاجير او سان دو لونتربريز راه اون بارتي دو البروغرام كدار في لونتربريز. راه ما كيجيوش وكنخرجوا لي ستاجير اون فورماسيون الترني كوم سا، كنكونوا مقربين له هو كيقلب بيدو ويدا استعصى عليه الامر كيمشي عند الفورماتور ديالو، لو فورماتور باران بيان سور حتى هو والمؤسسه ديالو وكيعاونوه باش يلقى ستاج. بوركوا؟ باسكو في ديك لو ستاج il est censé réaliser une partie du programme. واحد لا كاين ان ديكوباج programme qu'on appelle un découpage programme pour la formation alternée, car واحد la partie du programme يكون شافه في المؤسسه. دونك سكي في وهاد السنه وبصفه استثنائيه لحقاش لو ديماراج ما بداش في سبتمبر، بدا في اكتوبر. les deuxième année ils pourront partir en stage à partir du mois de novembre et les premières années à partir du mois de février. On estime qu'avant le mois de février خصكم تكونوا في المؤسسه ديالكم باش تاخذوا المعلومات الاساسيه وبور ديك لو ستاج اون فورماسيون الترني يكون ان ستاج كونستركتيف. دونك غير هو هذا لو ريتم دو l'alternance غادي يبريزونطيوه لكم المؤسسه ديالكم en fonction ديال كل مدينه وديال كل مؤسسه و en fonction ديال لو تيسي ايكونوميك اللي كاين في كل مدينه. دونك je reviens là pour tout ce qui est évaluation. دونك راه شارت وصال بان chaque filière عندها un certain nombre de modules. راه au niveau de chaque salle كتكون la répartition horaire حتى هي مافيشيه. دونك vous êtes au courant شحال من موديول عندكم كتقراو في العام. chaque module غادي عنده une masse horaire. فوسط هذيك la masse horaire et avant de finaliser le module كيداروا des contrôles continus. يقدروا يكونوا جوج، يقدروا يكونوا ثلاثة، يقدروا يكونوا plusieurs. Ça dépend ديال le formateur. كل formateur en fonction de la masse horaire il va décider sera le nombre de contrôles continus qu'il va administrer في un module. Et à la fin ديال le module كيدار un examen de fin de module. L'examen de fin de module, c'est un examen qui peut être local ou il peut être régional. Donc, l'examen local, comme je dis, c'est des termes que vous allez écouter et que vous êtes censé tout le faire. Vous allez entendre contrôle continu, vous allez écouter examen de fin de module. هو ملي كيتسالى le module كيتسالى كنسميو هذاك l'examen c'est un examen de fin de module كيقدر يكون local c'est-à-dire administré في وسط l'établissement ديالكم، يقدر يكون un examen régional c'est le même examen اللي كيدوزو au niveau de l'ensemble des établissements de la région. واللي خصكم تعرفوا بان chaque module عنده un coefficient. les coefficients راه ماشي بحال كل module عنده un coefficient. la somme ديال ديك la moyenne que vous allez obtenir هذاك هو اللي غادي يخول لكم le passage à la deuxième année. donc في première année كاينه غير les contrôles continus et les EFM اللي كل واحد عنده un coefficient. La moyenne ديال هادشي كامل هو اللي غادي يعطيكم la possibilité de passer à la deuxième année. في la deuxième année شنو كاين؟ On parle du même principe. Les contrôles continus et les EFM qui peuvent être des EFM يا إما locaux يا إما régionaux. Ou à la fin ديال le cursus de 2 ans, vous allez avoir un examen qu'on appelle examen de fin de formation. L'examen de fin de formation, c'est un examen national. و لو ريزولتا ديالو هو اللي كيديسيديو عليه لي ادمي ريدوبلون ريوريونتي. دونك هذاك ليكزامان ديال لي 2 ans. Donc pour le rythme, donc je pense que c'est plus ou moins les caïns le déroulement de la formation. Donc je ne sais pas si Madame Nahi peut ajouter quelque chose.
فعلا في هذا الباب بغيت غير نضيف vous avez lu dans mes pensées مدام بوخالات. الوغ جوستومون انا بغيت غير نعقب على داكشي اللي قلتي. اليوم المتدرب او المتدربه ملي كيكون ايجابي موتيفي par sa propre motivation interne, ملي كيكون responsable de sa formation, ملي كيكون présent حاضر في تكوينه اليومي المشخص، quand il est sérieux ما كيخافش، كيكون مساعد، كيكون مسلح لهذه العمليه ديال التقييم. لان العمليه ديال التقييم بحال قلت قبيله، هو التقييم حنا عندنا التكوين المهني ماشي اقصائي، هو التقييم غير كتكون فرصه ولا نبدا بالنسبه للمكون باش يعرف ليفولوسيون ديال لو ستاجير. اذا كنظن بحال قالت مدام بوخالت اليوم، تبارك الله مدام بوخالت عطيتينا تبارك الله اون انترفونسيون تري ريش ا تو لي نيفو، تبارك الله عليك. انا متاكده بان المتدربين والمتدربات وخاصه المتدربين والمتدربات ديال السنه الاولى اللي عاد التحقوا بمكتب التكوين المهني غادي يلقاو يعني واحد المنظومه معلوماتيه. وبحال اللي كنقول انا دائما المتدربين كنقول حنا مكتب التكوين المهني كنعطيو تكوينات في عده مجالات وفي عده قطاعات، ولكن هذا ما كيمنعش ان المتدرب تكون عنده ثقافه عامه، وتكون عنده ثقافه اداريه، وتكون عنده ثقافه قانونيه، وتكون عنده ثقافه معلوماتيه، وتكون عنده ثقافه في الحياه، وتكون عنده ثقافه مع يعني في المجال الحياتي في المجتمع المدني. لان اليوم حنا بغينا نكونوا متدربين ومتدربات راه هما اللي غياخذوا المشعل ديال غدا، هما رجال ونساء الغد. يعني خصهم يكونوا هما اللي تري كونسيرني باغ نو فورماسيون، ويعرفوا بان هذا التدريب هذا التكوين السنتين هو قلنا بحال قلت قبيله هو بدايه. دونك المتدرب اللي كيكون مسؤول فخصو يكون فرحان بهذه العمليه ديال التقييم. وهذاك الخوف انا دائما غادي نشرحها من الجانب النفسي، هو الخوف حنا اللي كنطلقوا عليه طاقه سلبيه، راه هو الخوف في الاصل طاقه ايجابيه. خص المتدرب من هنا غادي ندخل غندير معالجه انسه وصال باش ندخل نتكلم على التغلب على الخوف والقلق، الضغط النفسي اللي يمكن شويه بدينا كنورثوه من الكوفيد، ولكن اليوم خصو يكون واحد الحافز باش نقدروا نديروا واحد الخطوه لقدام. هو المكتب التكوين المهني دير واحد الهندسه قيمه، دير يعني اسس، عندنا بنيات صحيحه. بيان سور inutile de rappeler كل يوم راه المكتب التكوين المهني تبارك الله راه il fait partie زعما des opérateurs de formation، sinon c'est le premier formateur، c'est le premier يعني نقولوا فورنيسور ديال هذه الهندسه ديال التكوين. اذا اليوم خصنا نتسلحوا. انا كنطلب من المتدربين والمتدربات، وانا عارفه بان هذه مساله يقدروا عليها، خصهم يتسلحوا بالايجابيه 24 ساعه على 24 سنه، باردون 24 ساعه على 24 ساعه، لان هي اللي غتعطينا برمجه ذهنيه فكريه عقليه ومعنويه ايجابيه. اليوم كنتكلموا على لو سيستيم دو مونتاليزاسيون. الدماغ ديالنا محتاج 21 يوم باش يقدر يستقبل واحد لا روتين، واحد لابيتود، واحد لو ريتوال. وهنا مدام بوخالت غادي نشير غير ديك المساله اللي قلتي قبيله ديال الريغلمون انتيريور، وربما انسه وصال تقدري كنظن توجهي سؤال انسه منال محدا معنا اليوم تقول لنا هذاك التواجد ديالها في المؤسسه وهي كمتدربه. ملي كنا كنتكلموا على لا بلوز ولا على لا كومبينيزون وعلى الاحترام الوقت، انا كنظن انا متاكده بان المتدربين ملي كيمشيو لسوق الشغل كيفهموا علاش هذيك لا بلوز وهذاك يعني الصرامه احترام الوقت شنو كيعني في سوق الشغل. انسه وصال وي ونكمل ناخذ الكلمه من بعد. إذا بغيتو الرأي ديالي في لو ريغلمون انتيريور باش نكون صريحة، كأي متدرب ما كيتقبلوش في الأول، كيكون ثقيل عليه شي شوية باش يفهمو باش يستوعبو باش يخدم به، ولكن او فور ا ميزور مع الوقت كيولي يعرف بلي هذاك الشيء غينفعو من بعد فاش غيدخل لسوق الشغل. فاش كتسمعوني؟ داكور. كيف قلت لكم كيعاونوا في سوق الشغل. بالنسبه للابلوز الى اليوم الى حاولنا نهضروا على
كيفاش ان الانسان خصو في سوق الشغل خصو يحترم الهندام، لانه كيولي يبين ليدونتيتي ديال ديك لونتربريز اللي هو خدام فيها، اللي كيولي بحال اللي كيبريزونتي اللوغو، كيعرف بالمقاوله وما كيكونش انسان عادي، لحقاش الهندام ديالك كيبينك كيبريزونتيك، كيعطيك كيف كنقولوا الصفه شكون نتايا. يعني الطبليه في السونتر كتبين على انك متدرب داخل داك لو سونتر، هذيك هي الهويه ديالك في لو سونتر. اما بالنسبه لاحترام الوقت فهو حاجه ضروريه ومن بين لي كريتير اللي كيطلبوهم واللي كيانسيستيو عليهم كاع لي زونتربريز، لحقاش ما يمكن حتى شي رب عمل يقبل عنده واحد الانسان اللي خدام عنده اللي ما كيحترمش الوقت واللي ما كيعطيهش قيمه. الوقت هو كل شيء، احترام الوقت، انك تكون انسان اللي عنده الوقت شي حاجه ساكري، كتخليك بيان سور تكون عندك واحد لا كاليتي زايده، اون فالور اجوتي. وكيف ما قالت مدام بوخالات، المتدربين غيلاحظوا باللي في اي سونتر كيكونوا حاطين لو ريغلومون انتيريور كو سوا في اون افيش كبيره باش كل نهار كتبقى تفكروا وكتحاول تمشي عليه. وانا اللي بغيت ناكد لكاع المتدربين انكم غادي توحشوا تلبسوا الطابليه اللي ما كتبغيوش تلبسوها، غادي توحشوا، لحقاش انا دابا والله العظيم الا الطابليه ديالي مازال محافظه عليها باش اشاك فوا كنتفكر لو باركور ديالي في لو سونتر. سي اون فيرتي ديك الطابليه اللي بوتيتر كاينين الناس كيحشموا منها، هذيك لا فيرتي، هذيك سي اون فيرتي. هادشي اللي نقدر نقول. Merci Manal pour le partage motivant, Sarah. C'est une fierté d'appartenir à l'Office de la formation professionnelle et promotion du travail, surtout avec la présence ou tout le mouvement et tout l'effort que fait la directrice générale actuelle, Madame Loubna Tarecha. C'est toute une génération et c'est tout un concept de la formation professionnelle في المغرب. On a travaillé sur les 30% des soft skills parce qu'on voit l'importance des soft skills. الدراري يقدروا يولجوا facilement السوق الشغل, le marché du travail, et surtout pour avoir la confiance en soi et la confiance en les compétences d'ENA, les compétences de communication, les compétences linguistiques, que بشويه بشويه الواحد كيمتلك مجموعه من المهارات اللي غادي يفرض بهم نفسه في سوق الشغل. اذا غادي نمرر الكلمه مره اخرى لمدام حليمه الناحي باش تعطينا اضافات، ونطلب منها كذلك تعطينا نصائح على اللي يقدر يعملوا بها المتدربين طيله السنه التكوينيه pour la gestion du temps باش ينجحوا في الامتحانات ديالهم ان شاء الله طيله السنه. كذلك نهضروا على لو بروجي بروفيسيونيل اي بيرسونيل، على كيفاش الواحد يقدر يطرق باش انه يلقى ان ستاج ويوجد لو ستاج ديالو. سي اون بيست d'insertion dans le marché de travail. شكرا انسه وصال. اذا في نفس السياق نبغي غير نضيف بان اليوم المشغل كيهتم بالشخصيه، بالإديوكاسيون، بالتربيه اكثر من المهارات المكتسبه التقنيه. داكشي علاش قلنا اليوم في المكتب التكوين المهني عطاو واحد حيز كبير لي سوفت سكيلز. بيان سور لو ديبلوم كيبقى هو الاساس 70%، ولكن الا ما عندكش ديك 30% اللي غتقدر تبيع بها 70% فاسا سي غافيان. اذا اليوم المشغل كيقلب على شخصيه متوازنه سليمه لينه وفي نفس الوقت صارمه اللي كتستطيع تتاقلم مع الاخر، تحل مشاكل، تهز الهم مع رب العمل في الشركه، العمل تحت الضغط. الانسان اليوم عنده 3 ديال المهارات، عندي مهاره العمل وحدي، مهاره العمل مع الاخر، وخاصه مهاره العمل تحت الضغط، منسجمه مع المحيط المهني بجديه بمسؤوليه بثقه وثبات. هي اللي
الانسان ملي كيقدر يستكشف لما شنو هو المهم في هذه العمليه. اعزائي المتدربين والمتدربات، خصكم تعرفوا بان المهارات السلوكيه الحياتيه راها جزء من شخصيتك، خصك تسقلها، خصك تكتشفها، خصك تجربها، خصك توظفها باش تعرفها. غير نبدا اليوم قلنا نعطيك مثال بحال دابا، بلا ما نقول انا ذكي، راه كلنا اذكياء اذا، ولكن الذكاء خصك توظفه في مواقف حياتيه. ملي كتكون موتيفي، ملي كتكون كتبغي قرايتك، ملي كتكون ديما عندك لا ميزاجور، ملي كتكون كتقلب باش تستافد من هاد لي بلاتفورم اللي مثلا دار مكتب التكوين المهني، ملي كتكون مسؤول على التكوين ديالك، ملي كتعلم الاعتماد على النفس في المعلومه. بحال كنقول انا دائما المعلومه راه موجوده في الانترنت، موجوده في البرامج، موجوده في راس الاستاذ المكون، ولكن راها يعني سهله الولوج، الاستقلاليه في التعلم، حل المشكلات، اتخاذ القرار. علاش لي سوفت سكيلز؟ انا صافي دابا كنتكلموا على بانت لا سورفاس. لي سوفت سكيلز علاش مطلوبين اليوم؟ لان المشغل ملي كياخذ جوج ديال المتدربين عندهم نفس الدبلوم، شكون اللي كينجح في المقابله الشفويه؟ وعلى فكره هذاك اللي ما كينجحش ما كيعنيش ما مزيانش، ولكن في هذيك المقابله الشفويه تبين على انه لو بروفيل ديالو ماشي اديكوا لهذيك لانونس، وهذه مساله قناعه بعدا خصها تكون عند المتدرب. اذا نعاود قلت المشغل كيمشي عند هذاك اللي عنده النسبه ولا الصبيب ديال لي سوفت سكيلز اللي كتكون عنده طالعه، هو اللي كيقدر على التاقلم، هو اللي كيقدر ياخذ مبادره، هو اللي كيعمل مع الاخر، هو اللي عنده واحد لا فاسيليتي في التاقلم مع المشاكل. اليوم رب العمل كيقول لك الا جبتي لي انت موظف ولا عامل، كيقول لك الا جبتي لي المشكل جيب لي الحل معاك. مشات هذاك الوقت ديال الموظف او العامل كيجيب المشكل الشاف ديالو وكيبقى يشوف فيه. اليوم كيقول له اسيدي الا جبتي لي المشكل جيب لي الحل، الا كنت قادر انا نلقى الحل فانت خصك تخمم معايا باش تعطي الحل. اذا لي سوفت سكيلز مهمين اليوم. علاش؟ لانه هما اللي غادي يسمحوا لهذاك المتدرب باش يسول راسو شنو هما المهارات اللي مطلوبه اليوم في سوق الشغل. يعني بحال قلت قبيله، الذكاء راه واحد المهاره فطريه تعطات لكل واحد فينا. التواصل ملكه، كل انسان كيزاد بالملكه ديال التواصل، ولكن كاين بعض اللي كيبقى يخدم التواصل غير في خلق العلاقات العاديه، وكاين ناس كيطوروا ديك الملكه ديال التواصل فيغ كيطلعوا بالتواصل لو كاريزم وكيوليو يعني كيخدموا التواصل بشكل فعال، كيوليو كيتخذوا قرارات. وهذيك لي سوفت سكيلز ديال المتدرب او المتدربه ماشي غيبين على القدرات ديالو السلوكيه الحياتيه غير في الفتره ديال التدريب او بعد التخرج. فحتى في القسم الاستاذ عنده برامج تكوينيه، ولكن الاستاذ كيتفاعل مع المتدربين والمتدربات. ملي كيكونوا المتدربين عندهم واحد التعطش، عندهم واحد طلب، الاستاذ كيبذل مجهود باش كيعطيهم، باش كيوازي ديك المعلومه حسب الطلب. ولكن ملي كنلقاو بعض المتدربين اللي كيكونوا تيدخل في ديك الوضعيه النفسيه، الاستعداد النفسي ديال الاستقبال، الاستهلاك، خصو غير يستهلك. اليوم حنا ما بغينا غير المكون يكون مسؤول عن عمليه التكوين، خصنا حتى المتدرب بحال قلت قبيله. وكنأكد وكنعاود على ان التحفيز، الاهميه ديال التحفيز الداخلي. وقبيله كنتي سولتيني الاستاذه وصال وما كملتش الجواب ديالي لان عطيت الكلمه الانسه منال. انا غادي نكمل على نفس النصائح اللي قلتي لي قبيله، كيفاش المتدربين يتسلحوا بالايجابيه 24 ساعه على 24 ساعه. داكور؟ التركيز، انا كنأكد على التركيز على الصحه النفسيه والجسديه من خلال النوم، جوده النوم، جوده الاكل، الرياضه، المشي، التنفس، العمل والمثابره، مراجعه البطاقات الذهنيه والخاصات. لي ستاجير متدربين اليوم مطالبين باش يخدموا سكون ابيل نيسبا مدام بوخانه طونجي. حنا الجيل اللي كنا كنخدموا بلي كارت مونطال، لو ريزومي، لو في دو سينتيتيزي، لو في دو ريفونيغ لي فيش ديالنا. داكشي كيسهل علينا نبقاو دائما كونيكتي مع لو سيرفو ديالنا. il faut toujours rester connecté. والبلوكاج ملي كندونوا، المتدرب ملي كيدون، ملي كيمشي للدار وكيعاود ياخذ نقاط باللغه ديالو، بالاسلوب ديالو، كيمشي يقلب
الاستاذ عطاني معلومه كنزيد نتمنها كنولي برودكتيف. بيان سور اليوم راه في مكتب التكوين المهني الحمد لله راه ولاو عندنا يعني ولات عندنا واحد المنظومه، ولات عندنا واحد الطريقه ديال التكوين عصريه كندخلوا فيها بزاف ديال سورتو بالنسبه حتى في المهنه، ولكن خاصه الاساتذه ديال الفرنسيه كومونيكاسيون اليوم ديال المهارات الحياتيه. ولينا كنديروا يعني دي جو دو فاس ا فاس، لي جو دو رول، دي جو في البسيكولوجي، في الكوتشين، في الديفلوبمون اكسيتيرا. اذا قلنا عدم استقطاب الضغط، نحاولوا هذاك الخوف ما يبقاش طاقه سلبيه ولكن يولي طاقه ايجابيه. المتدرب غادي نهضر عليها توالو غيخدم على مشروع الحياتي. المشروع الحياتي هو كتسول راسك انا هاد الشعبه فين غتديني، فين غنمشي، شنو هو المجال الحياتي اللي بغيت نمشي ليه. وحنا بيسكو كنتكلموا على المهارات الحياتيه واخا تكون انا كنظن بحال لوكا ديال انسه منال مشكوره اليوم معنا اللي كانت خريجه ديال الانفوغرافي وخدامه في شركه، انا متاكده ان المتدربين والمتدربات اللي كيوظفوا هذا الصبيب ديال لي سوفت سكيلز كيقلبوا على خدمه وكيخدموا وحتى الا خرجوا من الخدمه هما قادرين يقلبوا على خدمه اخرى. اذا نقدروا نبعدوا على مثلا لا فيليير دوريجين، ولكن بهذاك اللي قلت لكم قبيله، ثقافه اداريه، ثقافه قانونيه، ثقافه عامه، ثقافه يعني ديال المواطنه، ثقافه ديال التعامل مع الاخر، ثقافه القرب، ثقافه ديال المساعده ديال الاخر، ديال البارطاج اكسيتيرا. هادو هما المهارات السلوكيه الحياتيه اللي الا زدنا على ديك 70% ديال الدبلوم كتلقانا ميم واخا كنفشلوا في واحد العمل ولا كنفشلوا في واحد التجربه حياتيه ما تكون عاطفيه ولا اجتماعيه ولا اقتصاديه ولا كيف ما بغات تكون، في هذوك المهارات هما اللي كيسمحوا للشخص باش كيتحدى حتى نفسه وكيقلب كيلقى لداخل بان كلنا عندنا ان سيستم، عندنا بوتونسيال الاستيك. كنا اعزائي المتدربين والمتدربات راه المشكل عندك والحل عندك. الاستاذ فهو سي ان مونتور، الاستاذ سي ان كوتش، الاستاذ سي كيلكان غير يسهل لك العمليه ديال التكوين، ولكن الاصل هو انت هو القائد، انت اللي غادي يدافع، انت هو رب السفينه. غادي بديك السفينه لواحد الوجهه، وهذيك الوجهه ما خصكش تخرجها على الطريق ديالها، خصك تبقى تابعه تو لا غيد. الاستاذ المكونين كنحاولوا نعطيو المتدربين لواحد المجموعه من المهارات وكفاءات مهنيه، ولكن المهارات السلوكيه الحياتيه هذه خصها تكون يعني كتجي من عند المتدرب او المتدربه. اذا كل متدرب خصو يباشر التكوين ديالو بشكل موضوعي معقلا بعيد عن المسائل الذاتيه. خصنا نستافدوا كل يوم من وحدات التكوين بشكل عملي علمي، نشاركوا بطريقه فعاله ببناء مشروع تكويني مشخص وهادف حسب الشعبه. اذا قبيله سولتيني الانسه وصل على الوقت، كلنا عندنا واحد المكانه بيولوجيه، واحد الساعه بيولوجيه. الا استثنينا 8 سوايع ديال النوم كتبقى لنا 16 ساعه. هذيك 16 ساعه خصنا نبرمجوها على حساب الاستفاده من التكوين. بعد النوبات كيكون عندنا متدربين ومتدربات اللي كيكونوا كيقراو مثلا اما الصباح ولا العشيه. حنا كنحاولوا ما امكن في التكوين المهني باش ما تكونش لا ماس اوغير تري كونسونطري، وكنحاولوا تقريبا يمكن هذه مساله مستحيله ما كاينش. يمكن كنظن ما بقاتش هذيك المساله ديال الجروب اللي كيقرا 10 سوايع ولا 7 سوايع. علاش كنعرفوا؟ لان كنعرفوا بان يعني لو سوي ديال التنبيه ولا لو سوي ديال لا كونسونطراسيون ما خصوش يفوت 4 حتى 5 سوايع. اذا هذه المسائل هذه كيوظفها المتدرب المتدربه من خلال ديك لوغلوج بيولوجيك ديالو باش كيولي كيعرف فوقاش خصو يركز، فوقاش خصو يكون برودكتيف، فوقاش خصو يطالع، فوقاش خصو يراجع، فوقاش خصو يتاهب. لان مساله مهمه اننا نتاهبوا لهذوك لي زيفالياسيون. يمكن بالنسبه للسنه الاولى كتكون شويه صعيبه على المتدربين، مساله مفهومه يعني نقولوا ليجيتيم لان كيجيونا من البكالوريا او مستوى البكالوريا كيكونوا باقيين ما عارفينش. لان حنا في مكتب التكوين المهني كنكونوا المتدربين والمتدربات باش يكونوا مسؤولين حاملين مشاريع شخصيه، حاملين مشاريع مهنيه، هما اللي غيكونوا غدا يعني اعمده ديال الاقتصاد، التجاره، الصناعه، السياحه، قطاع الخدمات، جميع القطاعات الانتاجيه راها في ملكهم، راها ديالهم، راهما غدا اللي غادي يمشيو بالاقتصاد. وحنا كنتكلموا اليوم على النموذج
التنموي راه كلنا مسؤولين بشكل ارادي ولا غير ارادي، بشكل واعي ولا غير واعي، بشكل متطوع ولا غير متطوع، بطريقه اراديه ولا غير اراديه. راه كلنا مسؤولين على هذا البلد، كلنا مسؤولين على التكوين ديالنا. احنا الجيل القديم كنعملوا في مكتب التكوين المهني اننا كندوزوا ديك المهارات الكفاءات، ولكن الشعله راه بيد المتدربين والمتدربات. وفي اخر كلمه انسه وصال بغيت ناكد على الايجابيه. انا كنأكد دائما على الايجابيه كفكر، كفلسفه، كوعي، كموقف حياتي، كتربيه، كتصور، كفلسفه يوميه. خص تكون عندنا ايمان قوي بان الايجابيه هي اللي غادي تخلي ان التكوين ديالي هو وسيله فقط باش يديني لواحد الهدف، وهذاك الهدف الا كنخدم انتم كلشي غيلاحظها. الانسان ملي كيخدم كيقول غندير التكوين، الهدف ديالي هو نخدم. ملي كيخدم كيولي يقلب ديك الساعه، سيمانه، 6 شهور، عام، كيولي يبانوا له اهداف اخرى. خصو يدير الاجازه المهنيه، خصو يدير ماستر، خصو يطلع في السلالم الاداريه ولا الوظيفيه. وهنا الى خدم بالمهارات الحياتيه ديالو غيلقى هذا المسلسل. انا نقول لكم دائما كنقولها، مكتب التكوين المهني غيعطينا ان شاء الله تعطينا تكوينات مفيده، وسائل مفيده، ولكن المتدرب هو في قلب الحدث. لان المتدرب باش يستافد من ديك البرامج التكوينيه حتى هو الاصل، لان الموارد ديالو، الامكانيات ديالو، الطاقات ديالو. اذا حنا اليوم كنركزوا على المتدربين والمتدربات، هما اللي خصهم يكونوا يعني هازين، غيهزوا ديك المشعل ديال يعني لا كارير. ملي كتاخذ خدمه، الشركه او الاداره كتوفر لك لو ميتي. ياك مدام بوخالات نسبا ملي كتخدم اول مره، المنظومه اللي غتمشي عند البنيه كسوا ملتي ناسيونال ولا اداره ولا شركه كتضمن لك لو ميتي، ولكن انت كتقدر تضمن راسك لا كارير. ولا كارير هو داك البوتونسيال الاستيك، الشخص اللي غادي يستافد على المهارات لي سوفت سكيلز ديالو، لي كومبيتونس كومبورتمونطال اي سوسيال، باش كيقدر يتدرج في سلالم الاداره. وكيبقى كل تقريبا كل 6 شهور ولا كل عام كيبقى كيجدد في هذوك لي زوبجيكتيف. ولكن الاصل راه خداه، ربما ما كينتبهش دابا، ولكن الاصل راه خداه هاد لا سيمين دانتيغراسيون بالنسبه للسنه الاولى. بالنسبه للمتدربين ديالنا لي سوفت سكيلز كيعاونوهم في التدريب، بيان سور بالاعانه ديال لي ديريكتور دو كومبلكس، لي جيستيونير دو ستاجير، لي كونسي اون اورينتاسيون، لي فورماتور و لي فورماتريس، لي بارا ولا لي مارين، وبطبيعه الحال المنظومه كامله ديال التكوين المهني، وعلى راسها المديره الشابه ديالنا مدام لبنى طريشه، اللي جاره بهذا لو باطو انورم اللي فيه تقريبا تبارك الله التكوين المهني اليوم. il est représentatif, on est fier d'appartenir à une institution représentative de l'ensemble des métiers. Je ne connais pas un métier qui ne soit pas présenté في المنظومه ديال التكوين المهني. وراه حتى انسه من القبيله ملي قالت لابلوز ديالي سي اون فيرتي. بيان سور الجامعات المغربيه كتعطينا تكوينات اكاديميه، وحنا في التكوين المهني كنعطيو اليوم دائما كنا كنعطيو غنبقاو نعطيو، كنعطيو دبلومات، كنعطيو تكوينات تقنيه. وزدنا هذه عامين 3 سنين زدنا هذه الرافعه ديال لي سوفت سكيلز اللي هي اللي غتسمح للمتدربين والمتدربات ديالنا باش يكونوا فخورين وفخورات بالخيرات اليوم وغدا في المسيره التنمويه الصناعيه التجاريه ديال الخدمات وديال جميع القطاعات الانتاجيه اللي كتكون هذا البلد الحبيب وهذا الوطن السعيد. شكرا انسه وصال. شكرا مدام نحي على التوضيحات ديالك وعلى الطاقه الايجابيه اللي عهدتينا بها. كتكون ديما المداخلات ديالك حيه ومشوره. دابا ندوزو مدام منال باش تعطينا هي بدورها دي كونساي لي ستاجير سولون ليكسبيريونس اللي دوزات في مكتب التكوين المهني وانعاش الشغل، هو في اطار لي بوين اللي قالت لنا مدام نحي en termes de question de gestion du temps ou le projet personnel et professionnel, la recherche de stage ou comment ça permet le stagiaire une meilleure insertion sur le marché du travail. بغيت بعدا
نتمنى ان تكون الحراره اللي هضرت بها مدام الناحيه تكون وصلت لكاع الناس لحقاش سي دو لا موتيفاسيون غراتويت الانسان يبروفيتي دو ماكسيموم. دابور جو بو فيليسيتي كاع لي ستاجير على لو شوا ديال انهم يكملوا القرايه ديالهم في المكتب المهني وانعاش الشغل لحقاش فريمون شوا زوين ومن بعد غادي يفهموا علاش. بغيت نشير بعدا النقطه ديال لا ريشيرش دو ستاج اللي هضرات عليها مدام بوخالات ومدام الناحيه حتى هي. بغيت غير نقول لهم بلي ما يخافوش وما يفكروش من دابا لحقاش اون فوا غادي تقرب لا بيريود ديال الستاج لا الاساتذه اللي كيقريو لا الاداره كلشي غادي يعاونهم باش يلقاو الستاج ديالهم، وان شاء الله غادي يلقاو الستاج ديالهم وغادي يدوزوه في احسن الطرق. الحاجه اللي غادي تخليهم يعزوا المعرفه ديالهم اللي كانت نظريه في السونتر غادي تكمل بداك الكوتي التطبيقي اللي غادي يخليهم كي قلت يعزوا المهارات ديالهم والمعرفه ديالهم. وبالنسبه للنقطه اللي هضرتوا عليها بزاف اللي هي السوفت سكيلز، بغيت ناكد لبزاف ديال الناس بانني انا الا كنت خدامه اليوم ولا كنت مستاجر واحد النهار في اون انتربريز بالفضل ديال السوفت سكيلز اكثر من الدبلوم ديالي. هو سافري كو الدبلوم كيخليك تدق بزاف ديال البيبان، ولكن كون متاكد بالدبلوم ديالك بالنقطه ديالك ما غاديش تعاون، ولكن ما غاديش تخليك تطول. حنا كنهضروا على المده هنايا، الوغ السوفت سكيلز كيخليوك تكون عندك فورت بيرسوناليتي كتخليك تثبت راسك في لونتربريز اللي مشيتي كو سوا تستاجي فيها ولا تخدم فيها، وكتخلي رب العمل يعرف علاش هو دخلك عنده ولا خلاك انه دوز واحد المده طويله. كونوا متاكدين باللي الحوايج اللي غيكونوا بساطين غادي يخليو واحد البصمه كبيره في لاكارير ديالكم. باقي كنعقل مزيان فاش كنت اول مره غادي نسمع لا ديفيرونس انتر لي سوفت سكيلز والهارد سكيلز، كانت بالنسبه ليا شي حاجه بحال كيقولوا مطبقه. لحقاش فاش كيقولوا لك بلي الدبلوم ديالك راه ما غاديش يعاونك، لي سوفت سكيلز والمهارات الحياتيه والشخصيه ديالك هي اللي غتخدمك وتضمن لك مده طويله في لونتربريز اللي غادي تكون فيها. نكونوا واقعيين، العقل ما كيتقبلهاش، ولكن فاش كتكون في لا سيتوياسيون وكتشوف بلي الاحترام ديال النفس، لا ريسبونسابيلتي ديتر اوتونوم اكتيف، كيكون عقلك صغير وكتكون باغي تعلم، هاد الحوايج كيكون تيخليو رب العمل كيتشجع انه يشدك عنده، انه يبغي يغارديك في لونتربريز ديالو. بغيت كاع لي ستاجير يستافدوا لو ماكسيموم من لي سيونس دو كونسلطاسيون وسورتو من داك لو كادر ديال السوفت سكيلز، لحقاش غادي يلقاو واحد النهار راسهم خدامين بالسوفت سكيلز اكثر من لو ديبلوم ديالو. هذه الحاجه اللي كنأكد عليها. وبالنسبه للنصائح اللي نقدر نعطيهم، نصائح اللي نقدر نعطيهم كاع لي ستاجير، بغيت نقول لهم يستافدوا لو ماكسيموم من داك 2 ولا 3 اللي غادي يدوز في المكتب المهني، يحاولوا يسولوا يعرفوا يقلبوا، ما يحشموش وما يقولوش زعما راه ما كاينش اللي غادي يعاون ولا ما كاينش اللي غادي يسمع. انا هاد الهضره هادي كنقولها لحقاش شفتها وجربتها. اي واحد خدام في لو بي بي تي كيعاون، علاش ما كيعاون كيدفع عليك وما كتحسش براسك بوحدك. هذه هي اهم حاجه. وبغيت نقول لهم واحد الحاجه اللي لاحظتها بزاف، هي ان كاينين بعض الناس اللي ما كيكونوش فخورين وهما كيقولوا انه انا عندي ديبلوم ديال لو بي بي تي، انا ميسيون سبيسياليزي. نو، il faut être fier d'avoir un diplôme ديال لو بي
بي تي ديال انك تكون ان تكنيسيان سبيسياليزي. انا تلاقيت مع بزاف ديال الناس اللي هما كيحفزوني باش ندوز نكمل قرايتي في بي بي تي. انا كنت قريت في بلاطه مليون دو سون وما قدرتش نكمل، ما قدرتش نمشي مع السيستم ديال لاطا. ومنين تلاقيت مع ناس قراو في سونتر بور بي بي تي وخداو داك لو ديبلوم وكملوا لو باركور ديالهم، تحفزت وخديت لا ديسيزيون باش حتى انا نمشي نطونطي مي شانس ونجرب حتى انا. بغيت نقول لكم عافاكم الله يخليكم، استفدوا لو ماكسيموم وتاكدوا باللي مور داك الدبلوم غيتفتحوا لكم بزاف ديال البيبان. الا ما كانوش في الدبلوم غادي يكونوا بالسوفت سكيلز، كنأكدها بالسوفت سكيلز ديالكم غادي تخدموا وغادي تلقاو الخدمه وغادي توصلوا لداكشي اللي بغيتو. وغير بغيت نقول لكم باللي ما تحبسوش وكملوا القرايه ديالكم. خليت بزاف الوقت. شكرا منال على المداخله ديالك وعلى كل ما تقاسمتيه معنا في تجربتك في التكوين المهني. نبغي غير نذكر ونصحح على ما جاء على لسان منال ان الدبلوم ديال التكوين المهني راه زعما مهم، ولو ديفلوبمون ديال المهارات اللي عندها علاقه بالمهنه اللي نتوما كتدرسوا وكتكونوا فيها عندها اهميه كبيره بارابور لو ديفلوبمون ديال لي سوفت سكيلز. سي فري كو لي سوفت سكيلز كيجيو كتكميل للمهارات اللي عندها علاقه مباشره مع المهنه اللي نتوما كتدربوا فيها. هاد لي سوفت سكيلز غادي يمكنوكم انكم تقدموا المهنه ديالكم، تقدموا نفسكم، وكما كيتقال في الماركتينغ سي كديروا اون مارك بيرسونيل ديالكم، ديال شخصيتكم وشخصكم بالمهارات المهنيه اللي تلقنتوها طيله التكوين بمؤسسات مكتب التكوين المهني وانعاش الشغل. بالاضافه الى ان لو ديبلوم ديال لو اف بي بي تي سي ان ديبلوم ايتاتيك، هو دبلوم وطني ومعترف به في بزاف ديال المؤسسات، الشيء اللي غادي يخليكم تقدروا تكملوا تكوينكم في مؤسسات واحده اخرى الا بغيتوا تكملوا التكوين لسنوات اضافيه ومستويات اضافيه. اذا بهذا الشكل غادي نكونوا تطرقنا لجميع المواضيع ديالنا اللي برمجناهم في هذه الحصه التواصليه والتحسيسيه للمتدربين والمتدربات. نبغي نذكر على انه الامتثال لي كونسيني سانيتير اللي هما المعايير الصحيه اللي معمول بها داخل المؤسسات التكوينيه لازمه ومهمه باش ان التكوين ديالكم يستمر في سيروره دائمه ان شاء الله، وصحتكم تبقى جيده طيله التكوين المهني. من بين هاد لي كونسيني سانيتير غنتكلموا على لو بور ديال لو ماسك، انه سي توجور نيسيسير انكم تلبسوا لو ماسك ديالكم، دو ريسبكتي لا ديستانسياسيون سوسيال، التباعد الاجتماعي بينكم وبين الطلبه. باش ان نذكر ان في مؤسسه التكوين المهني راه تم تحديد عدد المتدربين والمتدربات في لي جروب ما بين 18 حتى ل 25، اي هذا الشيء كله باش ان يكون لا ديستانسياسيون ويكون التباعد بيناتكم خلال الحصه التكوينيه. كذلك كاين لا بارتي ديال لا ديزانفيكسيون ديال يديكم ديال ان جينيرال، باش ان ما يكونش اون ترانسميسيون ديال دي فيروس سوسيبتيبل انهم يضروكم صحتكم. نضيف كذلك على انه من المهم
من المهم انكم ما تكونش كتبادلوا الادوات التكوينيه، الواحد يحاول يجيب الادوات ديالو الخاصه به باش ما كيكونش اون ترانسميسيون ديال لي فيروس. اذا بهذا الشكل هذا الشكل هذا الشيء اللي دابا طرقت ليه سي ان رابيل، هو تذكير اهميه المحافظه على لي كونسيني سانيتير باش تحافظوا على صحتكم وتحافظوا على صحه الناس اللي دايرين بكم. ونبغي الان نمر الحصه ديال لابارتي ديال الاجابه على تساؤلاتكم. ان توتال دو 421 كيستيون غادي نشوفوا اللي تداولوا مرات عديده، واهمها عندها علاقه ب لو سيمستر ان ترون كومون والامباكت ديالو على لو ديرولمون ديال لا فورماسيون. ان كاين بالنسبه لبعض المستويات زاد هذا السيمستر الاول سي سيمستر ترون كومون اللي غادي يكون فيه لا فورماسيون على لي دي موديول كومون، على برامج تكوينيه متشابهه في بزاف ديال الشعب، اللي في النهايه ديال هذا لو ترون كومون كيدوز المتدرب اون ايفالواسيون كتمكنوا انه ديك الساعه يدير لا سبيسياليزاسيون ديالو. هذه اشاره خفيفه، وغادي نخلي مدام وصال بوخالات تعطينا اضافات اكثر، تشرح لنا هذا الجديد على مستوى مكتب التكوين المهني وانعاش. Donc, Wissal, je tiens à préciser بأن هاد l'introduction de هاد le semestre دي تزاد، راه ما تزادش pour les stagiaires qui sont en deuxième année. Les stagiaires qui sont en deuxième année كيكملوا قرايتهم بلا répartition horaire القديمة. هاد le semestre تزاد pour les stagiaires اللي عاد دخلوا ديال la première année. C'est-à-dire qu'à partir ديال maintenant, on va raisonner semestre. دابا غادي يقراو هاد les stagiaires اللي en première année عندهم ماشي كاملين ديال deux secteurs. Et je l'ai bien précisé auparavant ونعاودها. Les deux secteurs اللي عندهم le tronc اللي تزاد لهم semestre هو le secteur ديال la gestion comptabilité, gestion commerce ou le secteur ديال l'hôtellerie. Donc, إذا بغيت نعطيكم غير un petit aperçu pour comprendre, هاد les stagiaires هادو ديال هاد les deux secteurs هما اللي غادي يرجعوا عندهم 5 semestres. À titre d'exemple, par exemple le secteur ديال la gestion actuellement كاين جوج ديال كاين l'assistant administratif et la gestion des entreprises. Donc غادي يدوزوا un semestre, les deux premiers semestres sont consacrés au tronc commun. غادي يبقاو لهم le troisième semestre, le quatrième semestre et le cinquième semestre غادي يشوازيسيو فيهم la spécialité. Par exemple, la gestion des entreprises, غادي يختاروا entre office manager, comptabilité et finance, commerce et marketing et les ressources humaines. La même chose pour l'assistant administratif. عندهم deux semestres de tronc commun. ومن بعد il y a le choix de la spécialité اللي تقدر تكون comptabilité, commerce, gestion. Idem pour le secteur hôtellerie. L'hôtellerie c'est la même chose. كاين des troncs communs اللي هو la gestion كاين le tronc commun ديال المانجمنت hôtelier ou la management touristique. وكاين après il y a de la spécialité. C'est la même chose, c'est 5 semestres. Après il m'a fait l'hébergement réception, il m'a fait la gestion hôtelière, qui a plusieurs ou l'hôtellerie ou la gestion a le tronc commun qui a les deux niveaux, aussi bien le niveau technicien spécialisé que le niveau technicien. Par contre, quand j'ai parlé d'IEL le JID al-Musharak, on parle de l'ajout d'un semestre. Il y a un tronc commun, par exemple le digital ou la fabrication mécanique, رجع فيهم un tronc commun في la première année كاملة. Et la deuxième année, ما كاينه غير la spécialisation, ما كاينه حتى la deuxième année. Et la durée globale de formation بقات 2 ans, il n'a pas changé. L'ajout ديال le semestre est vrai les deux secteurs AGC ou l'hôtellerie tourisme. Ou le tronc commun كاين في digital sans le changement de la durée de la formation. Donc, maintenant, l'informatique, soit le développement digital, soit l'infrastructure digitale, pendant une année. Et après l'année, la deuxième année, il y a des spécialisés. Le développement, il y a 3 spécialités, ou l'infrastructure, il y a 4 spécialités. Et la même chose pour la génie mécanique.
Donc, pour, parce qu'il y a eu plusieurs questions concernant wesh, le semestre, ça va toucher aussi deuxième année. Donc, les deuxièmes années, non, c'est uniquement les premières années. D'accord? Ou uniquement deux secteurs, pas l'ensemble des secteurs. شكرا مدام وصال على التوضيحات اللي عطيتينا، ونمروا دابا للسؤال الموالي اللي كيهم لا كارت سيم اللي كيستعملوها المتدربين والمتدربات. نبغي نشير الى ان هاد لا كارت سيم اللي غراتويت، هي مجانيه بالنسبه لكل المتدربين والمتدربات، وكتعطي اكسي لي بلاتفورم دو فورماسيون بما فيهم مايكروسوفت تيمز و بي بي تي اكاديمي و بي بي تي لانغ، واللي و بي بي تي لانغ كتقدر تسمى حتى التيسيا، يعني لي دو زابيلاسيون بالنسبه ليها. ابخي شنو كاين دي بلاتفورم مختصين بالنسبه لشعب معينه. هادشي فيما يخص لا كارت سيم و لي زاكسي كيل بيرمي. غادي نمرر الكلمه لمدام وصال بوخلاص باش تعطي توضيحات اكثر. Je veux ajouter à ce qui a été dit par Wissal, c'est que la carte SIM dialo n'est pas opérationnelle, il n'est pas actif. Je vous ai parlé auparavant, le parrain, le gestionnaire de stagiaire, comme des cartes SIM. Si vous avez un problème avec votre carte SIM, il faut le signaler à l'établissement. Le gestionnaire de stagiaire, il remonte les problèmes, un responsable informatique au niveau régional, il est en relation avec Orange pour activer les cartes SIM, pour la déclaration des cartes SIM perdues, pour l'augmentation des bits des cartes SIM les stagiaires en deuxième année. Donc, s'il vous plaît, prenez contact avec votre gestionnaire de stagiaire si vous avez un problème avec la carte SIM. Tous les problèmes techniques, ils peuvent être résolus. شكرا مدام بوخالات على التوضيحات. المشكل عندكم مع لا كارت سيم توجهوا للمسؤولين في المؤسسات ديالكم في اول على de premier niveau. من بعد c'est sûr que les problèmes ils seront résolus sur un niveau régional ou un niveau central. كذلك les accès les plateformes راه كيداروا كاملين à travers le compte ديالكم اللي فيه سميتكم وكنيتكم @ofppt-edu.ma. كذلك من بين الاسئله اللي تطرحوا واش كيتمكنوا متدربين ومتدربات التكوين المهني انهم يتبعوا التكوينات ديالهم او الدراسات ديالهم المستويات اكثر. وي سي بوسيبل، راه ممكن انكم تكملوا التكوين ديالكم او الدراسه. سا ديبون دو شنو بغيتو فايش بغيتو تكملوا في كال ايتابليسمون، سا ريليف زعما دو فوتر بروبر شوا. كذلك نحاول ندير لمحه على هاد لي كيستيون. نعطي اوسي فكره على انه من المهم انكم الا كنتو ان فورماسيون بروفيسيونيل التيرني سكون ابل لا اف بي ا، انه من المهم من دابا تقلبوا على لي ستاج ديالكم كو سوا كنتو في البروميير اني او لا بروميير اني او لا اوسي دوزيام اني او كاو زعما كنتو باغيين تبدلوا لونتربريز دو ستاج ديالكم. ونأكد على انه يمكن لكم تطلبوا لاد ديال الفورماتور ديالكم او ديال المسؤولين اللي في المؤسسه التكوينيه باش يعاونوكم باش تلقاو لو ستاج وتضمنوا لو ستاج ديالكم من دابا. ندير عاوتاني نشوف دوطر كيستيون. جا واحد السؤال فيه est-ce qu'on peut utiliser ces plateformes après la formation professionnelle et en fait une fois كتسالي les années de formation ديالك ما كيبقاش عندك accès ديال لي بلاتفورم. يعني نذكر انه من المهم تستغلوا الفرصه حاليا que ça soit في les plateformes de formation اللي تابعين له OFPPT Academy ou PPT Langue ou les plateformes spécifiques le secteur او لا Scholar Vox اللي كيعطيكم accès لمجموعه من الكتب اللي مجانيه
مجاني زعما ان اكسي غراتوي لهاد لي ليفر. حاجه اخرى بارابور لي ستاجير اللي كيدوزو اون دوزيام اني، راكم vous allez garder le même la même adresse mail, le même compte اللي غادي تستعملوه بور دوزيام اني. ما كاين حتى شي تغيير من السنه الاولى للسنه الثانيه. يعني المهم انكم تحافظوا عليه وتعقلوا على لو نون زعما كيفاش كيتكتب لادريس ميل ديالكم، وكذلك لو مود باس اللي تعطاكم في الاول. اذا بهذا الشكل غادي نكونوا درنا لمحه شامله على الويبينار ديالنا ديال هذا النهار. الوقت ما بقاش لينا باش اننا نزيدوا نعطيكم شروحات اكثر. نبغي نشكر كل الناس اللي بارتيسيباو معنا، اللي كان العدد ديالهم مهم، ونشكر مدام موسى البوخالات من طنجة، مدام حليمه النحي من قنيطره، ومدام منال الزغيبي اللي حضرت معنا وعطاونا كامل النصائح ومجموعه من المعلومات. نعطيكم موعد مره اخرى قريبا جدا باش اننا نشرحوا لكم كاع لي بلاتفورم وحده بوحده، ونعطيكم دي سيمولاسيون ان طون ريال باش تعرفوا كيفاش تاكسيديو ليها. دونك خليكم على علم وبداو تكونسلتيو لي فيسبوك او لي انستغرام او لا لو كونت اوفيسيال ديال لو اف بي بي تي باش تعرفوا امتى غادي نعطيكم هذا الموعد. كنشكركم مره اخرى على الحضور ديالكم، ونشكركم على البارتيسيباسيون، على لي كيسيون كو سافي بوزي، ونشكروا مدام حليمه النحي على l'energie positive qu'elle partage avec nous. نتمنى لكم أمسية سعيدة وسنة تكوينية متميزة، وإن شاء الله تكونوا حتى نتوما متميزين فيها، ويكونوا المدربين والمتدربات والطاقم التكويني على المستوى الوطني متميزين، اللي غادي يخلينا إن شاء الله نداوموا جودة التكوين بمكتب التكوين المهني وإنعاش الشغل لو اف بي بي تي. نتلاقاو قريب إن شاء الله، ونتمنى لكم أمسية سعيدة. إلى اللقاء.